حكايتي مع بسمة فرحات، قناة الحكايات الواقعية، الروايات والقصص العاطفية. شاركوها معنا ناس وثقوا فينا وحبوا أنهم يشوفوها على شكل قصص مصورة. كنتمنى أن القصص نال إعجابكم وأنها ترضيكم. ما تنسوش دعموا القناة باللايك، بالاشتراك وبالبارتاج، ودمتم في أمان الله وحفظه. شكرا على المتابعة. نمشيو لغرفة جوليا، قصر فخم أثري، الأثاث ديالو على الطراز رفيع، دي كنابي والديكور عصري 10%. غرفة من رائحة عطر رجولي جد جميل، وكتشهي تشمو طول الوقت. سرير من ريش ناعم مريح على لون أسود، يدعي إلى الرجولة والكبرياء. صاحبها كل جزء منها كيدل على أنه ثمين وغالي. الغرفة كانت مقدة على طريقة زوينة ومريحة. على القنت طبلة زجاجية جالس عليها جاسور حاس في يدو كاس، وفي جنبو قرعة من النبيذ الغالي كيشرب الكاس وكيكب الثاني من زجاجات كانوا بزنبو جوج فارغين، والثانية قريب يكملها وواصل نصها. حاط لي الثانية على الطبلة كيغني وكيشرب زاد عليه البيت من البارح، وعطيه كاس مرا كاس. واش ندم ولا هذا حب؟ انجاز ام قهر؟ علاش كان حاط راسو في هذا الوضع اللي هو فيه؟ شنو وصلوا لهاد الحاله المشمئزه اللي هو فيها؟ بصح ندم. كيدير كاع داكشي كيخليك تكره الدنيا ولا يجي منها غير من اول حب. جاسور يا لالا، يا الدنيا كتجمعنا الدنيا احيانا من الاشخاص اللي ما كنعرفهمش، كنشعروا باحاسيس تجاههم، وفجاه بدون مقدمات كيوليو هما الجزء الاهم في حياتنا. مقولة صحيحة لحد الآن، عرفت شنو معناها وشنو كان كيقول، ولكن في كلتا الحالتين دابا في هاد الفوت شنو غادي تنفعني الخسارة؟ اني ما عرفتش قيمتك حتى لهاد الوقت. علاش زب الكاس اللي كان في يدي بالجد حتى ولا كله فتات في كل بلاصه؟ علاش ما كنتش واعي حتى لهاد الدرجه؟ حتى ما كنتش واعي حتى لهاد اللحظه. شنو غينفعني الندم دابا؟ شنو ندير انا؟ قلبي يدي مربوطين، ما عندي ما ندير ولا نتصرف. تفتح الباب دخل منه شاب طويل تكون في عمره 29 سنة، معها عضلات، جسم فورمي وسيم، شعره مرجع اللور، الحياة متراسية، سيناتو بحال اللؤلؤ أبيض، عينيه في لون أسود في لهيب من الليل. كان لابس كوستر أسود مع كرافات وسروال. ما تقدريش تقاومي هاد الجمال، أنا قلي قدامك. فقط دخل شاف هاد الحالة اللي في الغرفة بانت له علامة استغراب الفجور، وكيتسنى استفسار على اللي واقع هنا. اش وقع هنا؟ تهدنا صاحبي تهدن، مالك عاوتاني؟ مالك غواتك وصل حنا برا؟ خالتي ملي جريتي عليها اتصلت بيا. شوف جلس وفهمني مالك. جاسور بعد عطاه كروشي للوجع باينه فيه محصب، ما تحملش اي حد منهم. كنحلف وتبعد حتى نقتلك. خرج من هنا. رجعها لي بواحد اقوى اضعف من اللي قبل، حتى طاح من توازن. هادي باش توعى على راسك حيت مازال ما فايق مزيان. جاسور قلت ليك خرج. قف. ما كانش متوازن بسبب كثرة المشروب. انا راني معصب، الدخان كيخرج منه. ما نحلفش ليك شنو ندير باللي قدامي. يلا سير بدل ساعة اخرى. خرج عليا برا. راه مسكين مشي لجهة الطبلة اللي كان محطوط فيها المشروب، جلس قبليه شوية من النبيذ، هزو شرب جغمة، حطو على الطبلة وهو جالس في شهامة وكبرياء، حاط رجل على رجل كيشوف فيه. ما غاديش نمشي فينا صاحبي، كيما كتشوف راني ملي ما بغيتيش دير الواجب وتستضيفني راني كنستضيف راسي بلا ما تهدب. غير جلس باش تطفي ديك العافيه اللي شاعله في قلبك. العصبيه ما غادي تحل والو. جاسور شنو يطفي؟ خرج من هنا، خليني بوحدي. خرج بعيد عليا، ما عنديش الكان التفليه ديالك والضحك ديالك الباسل. راميس ماشي حشومه هكا كضيف صاحبك. راه ما غادي فين حتى نعرف شنو وصلك لهاد الحاله ديال الانهيار. غير كون هاني، جلس دابا ارتاح لك شويه، نحل المشكل غير بالعقل. تاج تقدم لعندو. يلا غادي يهز القنينه ديال المشروب ويمنع. ياسر نو ماشي هكا كيتحل المشاكل، عاد غيزيد لك يكبر كثر. من الاصل المشروب كياخد فقط يديك الخيال دقيقه، كترجع للواقع المر اللي كنتي كتهرب ليه طول حياتك. جاسور شاف فيه بعيون بحال الجمر حمرين. لا حول ولا قوة إلا بالله. غتعلمني شنو ندير؟ سير حل المشاكل راسك وعطيني بسيساع. راه ميتا وحنا صحاب، شنو لزوم الصحبه الا ما وقفت معاك دابا؟ ياسر كيكب ليه في الجغمه، عطا عليه. تفضل يلا جلس دابا ارتاح. يلا السر خيريه مع راسك.
جاسور جلس بجنبه على كرسي، حط راسو على الطبلة، نفسو صدرو كيطلع وكينزل. انا تدمرت رامز، فقدت احس حاجه عندي. مشات الورده اللي نورات لي طريقي طفات. دابا كيفاش غندوز من الطريق بلا نور ولا حياه؟ انا دمرت صافي، كلشي ضاع. كرهت هاد الحياه، اي حاجه زوينه كتقرب ليا كتمشي. رامز عارف بشنو كتحس، ولكن هذه ماشي هي الحياه. الا قدرت تحكي لي انا صاحبك خوك، فرر اللي في قلبك باش تحس بالراحه. جاسور كيفاش غنحس بالراحه؟ امتى غادي نبقاو بحال هكا؟ بلادنا ما فيها لا امان لا والو. كتشوف حاجه غاليه مشات من عينيك ويديك مربوطين. شنو في يدك باش تعملو؟ حيت هما اقوى منا. مقدرش نهزو راساني. مره كتوقع، ثاني مره كنوقع في هاد التجربه. اختي مشات خطفوها، ما عرفتش. كلشي مخربق عليا، ولكن انا ما تحركتش حتى حاجه باش نقضها. كنت جماد. في هذا الوقت فين كانت العداله؟ البوليس ما داروا والو. سدوا المحضر خلك، والمجرم مشى بحاله لحتى نعيش حياته، مكمل في خدمته، يخطف ويقتل، ياخذ الارواح البريئه. حنا ما كنديروا والو حيت خايفين منهم. البارح وقعت نفس الفاجعه، رجع لي الوقت للور. كاع اللي داز في الماضي شفتو بعينيا ثاني مره. شابه بريئه ما دمها والو. مقدرش يكمل، سكت، هز الكاس شربو في دقه واحده وحطو. رامز كمل شنو؟ احنا ما كنديروش خدمتنا، عندك الحق، ولكن كاع الدلائل اللي في يدينا مرفوعنا بوالو. هاد المجرم اي عمليه ولا جريمه كيخلي والو، كيخلي تدليل لواحد موراه وصافي كيخرج منها بحال الشعر من العجين. بحال هادي وانا كنقلب، مي للاسف راك كتشوف بعينيك وعارف كل صغيره وكبيره. جاسر اش درتو؟ شفت كلشي ليله البارح. فين كنتو ملي خطفوها؟ كتغوت وكتمنى ليها يعتق من يدين دوك الوحوش. ما كان حتى واحد في داك البلاصه، الدنيا خاويه. واش كتفلى ولا لا؟ كضحك على راسك. حنا ماشي دراري صغار، كنشوف بعيني كلشي. عمر العداله ما دارت خدمتها. كاين شوف اجسام الاطفال والناس اللي ما في يديهم اي حاجه يعملوها. انا شفت الحقيقه اللي عمرها ما غتبدل بعينيا المره الثانيه، وانتم باقيين ناحسين. رامز انا براسي راني ما كنتش ناعس، ما كنعس ليل ونهار غير باش نجيب العداله، ماشي نتصرف البيران كيف ما كتعمل انت. جاسور ما قلتي عيب. كنسهر باش ننسى اختي اللي مشات سنين هادي. بغيت نخلي الوقت يدوز وننسى الماضي، ما بغاش يمشي ويخليني. حط رامز يدو على كتفو. نسى خلي الماضي يدوز، عيش حياتك، حيت اللي مشى راه عمرو غادي يرجع. جاسور حاولت شحال مره صاحبي، ونفس الشيء يتكرر. ما نقدرش نسيطر على راسي، ندير راسي ما وقع والو، حيت بغيتها بصح دخلت لقلبي. رامز زعما بصح بغيتيها، لكات قلبك وما قدرتيش تعيش من دونها. اسمع صاحبي، ولكن ما كان امنش بالحب من اول نظره. جاسر شاف فيه وضحك من قلبه. مع الوقت غتامن به، غتجي وحده انت ما تقدرش تعيش بلا بها. ديك الساعه غتحس بيه، حيت انا بغيتها. من نهار اللي تلاقينا في البار خلات قلبي معاها بدون ما نحس. طول هاد اللحظه وهي معايا بين عينيا، انا ما عارفش اني بصح كنت كنبغيها، حيت ما كنتش كنعترف بهاد الشعور اللي كان متملكني. كل ليله كنشوف وجهها اللي غير شوفها كنحس اني معاها في عالم اخر بوحدنا. ولكن هذا شتي شنو وقع؟ رامز ما عندي ما نقول لك اخويا، حيت ما كنعرف شو عمري حسيت بهاد الشعور. من اللي محيرني، علاش ما درتيش والو في ديك الساعه؟ علاش ما دافعتيش عليها وحاربتي باش ترجع؟ كنتي دير اللي في جهدك. جاسور سكت مده ونطق كيشوف فيه. كنت مراقب من عندهم، ما بغيتش نضيع كاع اللي خططت ليه. يا ربحه يا ذبحه. عيونك راه حمرين. رامز انا اختاريت نغضب بطريقه اخرى ونرجع حق اختي اللي ماتت في شبابها. رامز شنو كيفاش غنتاقم بطريقه ثانيه؟ جاسور ما تصورش، خلي العداله دير خدمتها وما تدخلش انت في داك الشيء. جاسور سير بعيد مني، هاد المره انا اللي غنجيب روحهم بيديا، ما غاديش نرتاح حتى نديرها. رامز عارف الا دخلتي لهاد العصابه شنو غيكون مصيرك؟ الموت. ما غتستافد حتى حاجه، حيت هما اجرام مخلط ليهم مع الدم. بعد مرور 3 ايام اشرقت الشمس ان تاتي مع احداث جديده جميله ام مؤلمه. حد ما كيعرف من غير الله شنو اللي كتب علينا هاد اليوم. نسرين حياتها ولات متأزمة من كثرة الإهمال. فقدات خدمتها اللي كانت كتجيب منها طرف الخبز، حالتها ولات متدهورة. طول الوقت وهي كتفكر كيفاش تخلص العملية الأب ديالها. واليوم خدات قرار وتضحية اللي تقدر تغير مسيرة حياتها. الحياة كتكون قاسية على قلوبنا، ما نقدروش نتحملوا كاع الجروح،
اختاروا الموت باش نرتاح وحسن من هذا العذاب اللي ولينا كل يوم ساكن جوارحنا. طلعت الشمس من جديد، كتجيب الامل ولا القهر، الحزن، شنو مخبي لنا مازال نعيشو فيه ونشوفه الله اعلم. لابسه عباية سوداء مع شعر في نفس اللون، وجهها الابيض، شفايفها حمرين، جالسة على واحد الكرسي ساهية في عالمها الخاص. تذكرات كلام هذيك المرة العجوز، بقاو دموعها كيطيحوا بالهواء. دابا عرفات معنى كل حرف من كلامها، كتمنى كون هذا وجع وغادي يدوز عليها. وقفات هزات ساكا، بغات تخرج هي توقفها. فرح وصلت لعندها كتنهش وكتسترجع أنفاسها. ما كانش حاطة على وجهها والو، شعرها عاملة كود شوفال مع سروال جين مزير. فرح حاضرة راسها، ممكن نمشيو مع بعضنا في الطريق، حتى أنا بغيت نقلب على خدمة ومنها نعاونك في المصاريف انتي والد. نسرين ضحكات. لا يخدك عليا حبيبتي، ما بغيتكش تعذبي راسك، دغيا نقلب على خدمة ونرجعو في كيف كنا أكثر من قبل. فرح عافاك، انا محتاجه نخدم نعاونك، حيت بصح انا كنت ما كنسواش، كتعذبني وانا كناكل بارده. عافاك نسرين، الا كنتي مصره بحال هكا على خاطرك، نتمنى حبيبتي نلقاو شي خدمه مزيانه، وحتى نتي تكون شي خدمه تستاهليها. شداتها من يديها، يلا نمشيو راني تعطلت. فرح علاش انتي فين غاديه ياك ما بقيتيش خدامه؟ نسينها، لا غير عيط صاحبتي نشوف واش جهزت الفلوس لعمليه بابا. فرح انا خذوها تبردوا. بصح ايوا يلا ما تعطلوش، ماما غتفرح بزاف. جراتها من ايديها وختموا خارجين غادين شادين اليدين. فرح الابتسامه ما فرقتهاش، شفايفها موردين، عيونها فيهم بريق امل. اما نسرين كتشوف فيها مبتسمه، شفايفها بهجه وابتسامه الفرحه دير كل شيء. غير على ضحكتها ما تخيلتهاش تدبل. وقفوا في نص الطريق، المكان اللي غيتفرقوا فيه باش كل وحده غتمشي لخدمتها. فرح ما كرهتش تمشي معايا وما نتفرقش معاك، ولكن خساره، دابا كل وحده غتشد طريقها. نسرين الا ما مشيتش معاك حسي بلي انا ديما بجنبك، الله يسر لكم امورك ويكون معاك يا حبيبه. فرح واخا كوني هانيه يلا ضيع معايا باش لقيت انا شي خدمه مزيانه. نسرين قلبك ابيض وربي غيكون معاك وبجنبك، يلا سيري دابا بالتوفيق. فرح شكرا يلا بسلامه. عنقاتها كنبغيك نسرين وانا اكثر ما كتصوري الزين ديالي. مشات فرح شدات الطريق، غير الطريق اللي كنت كنمشي من فيها، بقيت كنشوف فيها. مرة درت ليا قبلة وانا مبتسمة ليها حتى مبقاش كتبان نهائيا. ورجعت دابا بوحدي، بقيت كنشوف الناس اللي جاي اللي غادي، نزلوا دموعي بوحدهم مهما صار. حتى انا انسان ما نقدرش نتحمل هذا الالم بوحدي، محتاجه سند، شي حد نعنقو نحس بحنانو ليا بقلبي، شاعله فيه العافيه. شاكه واش هاد العافيه غطات شي نهار. شفت طاكسي كان جايتي، مديت ليه يدي باش يوقف، وصل عندي ركبت. السائق كيشوف في المرايا، فين غدا انيسه؟ نسرين سديت عينيا وفتحتهم تاني، مسحت دموعي وجاوبته مستشفى الخير الله يخليك. ساق بسرعه، كل ما زادت السرعه سياره قلبي كيدق اكثر. حطيت راسي على الزاج، بقيت كنشوف الناس على برا، قلبي حاسه بيه يخرج من بلاصتو، عيوني بداو كيدمعوا بلا همهم، حاسه اني غاديه الجحيم برجلي. قلبي كيقول لي نزيد ونمشي، وعقلي كيمنعني من هذا الشيء اللي غندير. ما عرفت لما نتصنت. وقفت الطاكسي، وقفت من سهوتي. السائق انيسه صلنا يمكن لك تنزلي. نسرين ديت ليه الفلوس وخرجت. شكرا. وقفت قدام مستشفى رجليا فاشلين، نزلت من الطاكسي، عليت عيني على عمارات كبيره وضخمه، كانت صباغه بيضاء. كل ما بغيت نحرك رجلي كتجمد، ما كنقدرش نتقدم. ما عرفت علاش، واش من الخوف اللي في الداخل ديالي ولا قلبي اللي كيقول لي رجعي فين جيتي وما تخطيش خطوه ثانيه. ولكن انا ما سمعتش ليه، حيت صعيبه تراجعي وتشوفي موراك تلقاي الامواج هائجه وعاصفه من الالم قهر الدنيا. تقدمت نحو طريق مجهول، كل ما كنحفظ على رجلي كنحس بغصه في قلبي. دخلت وطلعت من الاسانسير، بعد ثانيه خرجت، بقيت ماشيه، لقيت ناس جالسين، كان عامر اللي كيتسنى ولا اللي بغى يدوز على صحته ولا اللي تأزم في حياته، حتى اضطر انه يتخلى على جزء من جسمه. ناس من كل الاعمار، كل واحد مخبي قصة حياته يحكيها ليك تأسف، حيت ما تقدر تساعده بحتى حاجه. بقيت كنشوف هذا المكان شنو جابني لهنا. وقفت حدا حيط، شديت ساكي من يدي، علامات الاسى على وجهي. البنت انيسه، واش محتاجه شي حاجه؟ شفتك ماشي على بعضك.
انا جيت بغيت الدكتوره ضياء التازي. البنت بغيتي تبرعي بعضو من جسمك. نسرين استغرقت تشوفها فيها بدون رد، مصدومه. البنت خدي الورقه من هذيك وجلسي حتى توصلك النوبه اختي. نسرين دزت من حداها، مشات خدت الرقم ورجعت جلسات في جنبها ساكته. البنت انتي شنو وصلك هنا؟ باين فيك بنت زوينه، ما خاصك والو. نسرين ضحكات. كيفاش عرفتي بلي ما خاصني والو؟ انا ما كيجي غير اللي ضاقت بيه الدنيا، اذا انا منهم. البنت لا، اللي بان لي هو انك انتي اللي كترسمي حياتك بلون وبالقلم الخاطئ. نسرين كتطلع فيها، ما فهمتكش. البنت انا وصلني هنا الحرمان، شوفي حالي دابا كيف ولات. ضحيت على الكلوه ديالي بحتى باش يعيشوا ولادي ونموتوش بالجوع. جيت لهنا وتبرعت بها، خديت 50 مليون، فرحت. واخا غير نعيشوا هاد النهار ونفكرها لي موراه، ولكن نسرين كملي شنو وقع. البنت ولكن الفلوس مشاو. في الماكله وفي الشراب كلاهم ليا راجلي. بقينا دابا بالجوع. دات السيمانه ولات صحتي متأزمة، كنحس بالتعب. جيت دوزت ولقيت بلي قلبي ضعيف، خاصني عملية زرع جديد. وانا كنصحك ما تضيعيش في الحفرة اللي طحت فيها. انتي بنت زوينة، مازال الحياة قدامك، حرام تضيعي شبابك. نسرين ولكن انا ان شاء الله غيكون خير، ما يوقع غير اللي مكتب لينا. الممرضة. رقم 24 شكون فيكم؟ نسرين العبدي. نسرين انا هي الممرضة، نوبتك وصلات، يمكن لك تدخلي. البنت بسلامة، فكري في كلامي مزيان. نسرين شكرا، الله يشافيك، ربي معاك. مشات خلاتها ودخلات. نرجعوا الفرح. اول حاجه مشات داخله واحد ريستورون على امل تلقى خدمه، واخا غير الميناج ولا تغسل الماعن. المهم غير تخدم ولكن بلا فائده. خرجت كملت طريقها، كتشوف هنا وهنا، هنا كيدوروا في كل بلاصه، ولكن عاقت بواحد 7 من اللحظه اللي خرجت من الكافي. شافت موراها لقات شاب صغار داير نضاضر بقات شعرو، لابس تيشيرت زرق مع سروال كحل. بقات كتسارع الخطوات وهو تابعها في هاد اللحظه. طلعت مع السخانه والتبوريشه والخوف تملكها، خايفه يكون شي شفار. بقات كتفكر حتى عيات. خشات ايديها في الصاك، ما لقات غير علبه الميكاب، هزاتها ونيشات بها عليه، ولكن هو تفاداها، ما ضرباتوش. ما طاحت غير في واحد الحديده تهرس لها كاع الزاج ديال القدام، كانت من نوع اورانج في الاسود. الشاب غير شاف داك المنظر مشى كيجري في حاله. اما فرح حطات ايديها على فمها، شهقات مصدومه من الشي اللي دارت. وباش غادي تفكها دابا، جرات لعند اللوطو، هنا كتشوف الزاج ديال القدام تهرس. علات عينيها حتى كتشوف قدامها واحد العظمه واقف على راس عينو، لو كانوا قرطاس غيتيروا فيها قبل ما تنطق. عرفات مشات فيها، علت راسها تحطات عينيها على واحد الشاب وسيم طويل عامر، شعره مرجع اللور، لحية مقادة ومطراسية، عيني خضر زعر، ولكن كان باين فيه معصب. صعيب أن تقنعو. ببساطة عيونو كالجمر، عرقو خارجين، كان لابس قميجة بيضاء وكوستار أزرق مع سروال في نفس اللون مزير على يدو، حتى ولو عروق بهاتين باين فيه ناوي على خزيت. فرح يا ربي يا ربي اسمح لي، والله ما كنت قاصده، انا كنت بغيت غير نضرب هذاك. مشيت على بلاصه شفت ما لقيت حد. فين مشى؟ شوف انا ما كنتش قاصده، واحد كان تابعني وكنت خايفه. شاب من هاد الزمر كامل كيهمني حتى حاجه، مفهوم؟ اللي غديري دابا هو تصلحي الاضرار اللي تسببتي فيهم، مفهوم؟ معصب. فرحان شنو؟ انا شاب، انا امتى غتكملي هادوك الحيل ديال البنات؟ راني حافظهم عارفهم. يا غتصلحي اللوطو ولا غتباتي في الحبس هاد النهار. فرح مدات ايديها في وجهها ويشدها لوها عليها وجبتها لعندو، حتى ولات انفاسو كضرب في عنقها. حتى بنت مرة ما هزات عليها يديها، وانتي تجرأتي. عارفه شكون انا؟ ولا دابا هي تخلصي هادشي اللي تسببتي فيه ولا؟ فرح بدات كتنطر منه، بعد عليا، طلق مني. شكون انت بالسلامه؟ انت والو، فهمتي؟ قلت لك بعد مني. نطرات منه ودفعته بيدها. شوف الفلوس وما عنديش حتى ريال في جيبي. انت شاب والو. ايوا من الاخر كنحلف لك هاد اللوطو اذا ما تصاوبات غندمك وغنخليك تكرهي عيشتك. جبد بطاقه من جيبو وفتح على وجهها. دابا عرفتي انا شكون؟ كلمه مني غادي تحبسي بهاد الفعله وغربيك مزيان. فرحانه مربيه محتاجه اللي يربيني. شاب دايره قد راسك مثلا كتردي في الكلام. فرح نرد نغوت ندير اللي بغيت، حيت قلت لك بنادم ما شفتكش، غير جات على اللوطو بالغلط. الشاب انا من كاع هاد الكلام الخاوي بغيت تعويضات على هاد الفعل اللي درتي، يا تخلصي ولا راني غنخبر بك، وديك الساعه شوفي باش تفكيها. فرح شنو سيدي نعتذر منك، اسمح لي. والله ما قصدتش. شاب انا ما عنديش مع السماحه.
تحط 20 مليون باش تصلح اللوطو، وديك الساعه سيري في حالاتك، غبري في حالك، ولا تدخلي للحبس طول حياتك. فرح انا ما عنديش داك المبلغ الكبير اللي بغيتي تسجني، غير سجني واخا ندم حياتي كامله ما غاديش نجمع داك الفلوس، واخا نخدم عليها. شاب واخا اللي بغيتي. فرح بدات كتبكي، انا والله ما قصدت سيدي سمح لي، والله ما نعاود عافاك، ما بغيتش نتحبس، ها اللي طلبتي نديرو عافاك غير سمح لي. الشاب كيطلع فيها وكيهبط، اللي طلبت تنفذيه ياك؟ فرح والله ما نقول لها غير سمح لي ندير اللي طلبتي مني. الشاب عندي الاقتراح، الا قبلتي بيه غادي ندوز لك الغلطه اللي درتي ونساها بحال شربة الماء. فرح اما هي راني كنسمعك، غتولي تحت امري تخدمي ليا واللي طلبته منك تنفذيه بلا رفض ولا بكى، غادي تخلصي ضرر اللي سبتي فيه. ايوا شنو قلتي دابا؟ وباستهزاء، ما تقلقيش وغتزيد عليها غنخلصك، ما غاديش تسمح لي على والو. فرح شنو؟ ولكن انا من شاب صافي عارفه جوابك، انتي اللي اختاريتي مصيرك، ودابا سالينا هضرتنا. بعد منها وعطاها بالظهر باش يمشي. اقرب وقت سناي البوليس يدقوا داركم. فرح كتكلم بصوت منخفض، الكلب الحمار الاخر طلعت معها التبوريشه وخافت بصح لا يديرها. وقاف انا موافقه ولكن بشرط. شاب رجع عندها، شنو الشرط ديالك؟ فرح خدمتي نديرها اللي بغيتي نديرها، ولكن ما تقرب لياش، انا بنت دارنا وشرفي اثمن حاجه عندي. الشاب متفقين. من غدا تبداي خدمتك. مشى ركب اللوطو ديالو وهي مشات كتجري لعندو، ولكن فين نعرف البلاصه اللي غنخدم فيها؟ الشاب مد لها بطاقه فيها العنوان. مع 7 الصباح الا تعطلتي عرفتي شنو غيتسناك، ستدخل الحجاج مورها. فرح شدات البطاقه في يدها، كان مكتوب بلي اسمه رامز بن شقرون ورقم الهاتف ديالو. الله يا ربي، من الصباح ما كاين غير النحس اللي مزيان بعدا هو اني لقيت خدمه واخا ما عارفاش كيفاش غتكون. رجعوا عند نسرين، شداتها البنت من يدها وكتشوف فيها بشفقه، عافاك ما تدخليش واخا ما كنعرفكش، ولكن عزيتي عينيا ما تهدميش حياتك بيدك، غتدمري كلشي. عافاك اختي. نسرين دموع محزنين في عينها، انا قدري عمري ما اختاريته، بيدي الله سبحانه وتعالى هو اللي بغاني نجي لهاد البلاصه وندير شي حاجه اللي عمري حطيتها في بالي. باختصار بعض المرات كنضطر نعملوا شي حوايج حنا براسنا ما راضينش بهم. البنت انت اللي بغيتي، انت اللي بغيتي تدمر حياتك بيدك، تراجعي، ما ديريش شي حاجه غتدمرك وتخليك مهدومه وحزينه طول عمرك. نسرين مسحت دموعها، ابتسمت لها ونطرت يدها. ما يوقع ليا والو، ما يوقع غير اللي ربي مكتبو عليا. عند قاسة، خا ما كتعرفينيش حنينه، شكرا اللطف ديالك معايا. الممرضة أنيسة، واش غتدخلي ولا ندوز واحد آخر في بلاصتك؟ راه المرضى كيتسناو وحنا ما غنبقاوش هنا. نسرين مشات بخطوات ثقيلة لعندها. لا، هذا دوري أنا اللي غندخل. الممرضة، الطبيبة كتسنى فيك. دخلت الغرفة كلها على صباغة بيضاء، مرة كبيرة في السن، شعرها بدا كيخرج منه خصلات بيضاء، وجهها منور ولكن فيه شوية د التجاعيد. لابسة بدلة طبية مع نظارات. شفت في نسرين وابتسمت ليها، درت ليها باش تجلس. طيبة أهلا بنتي، واش جاهزة؟ بقى خوق العقلية، بغيتي تبرعي؟ نسرين أنا مستعدة، كون كنت كنضحك ما غاديش نجي لهاد البلاصة. طبيبة مزيان، نقول لك من دابا أي غلط غيوقع حنا ما غاديش نكونوا مولمين عليه. نسرين عارفة كل شي شروطكم وأنا موافقة بلا ما تهزي الهم، كوني أكيد اللي وقع اللي غنتحملو. طبيبة متفقين. دابا نبداو في المعقول، باش غتبرعي وياك صحتك ياديك ما مريضاش؟ نسرين بغيت نتبرع بالكلوة ديالي، محتاجة فلوس ضروري. طبيبة مزيان، تفضلي تمدي على هاد البايص ندير لك شي فحوصات. وقفات، الابتسامة مازال في شفايفها، سبقاتها لداخل ونسرين تابعة من اللور. تمدي هنا شوية. نسرين بقات ساكتة، اللي قالت لها كديرو. بقات مدة كتفحص فيها ونسرين غير كترجف، حتى سالات خدات لها شوية دم باش تفحصو حتى هو تعرف الفصيلة ديالها. اما نسرين غير شافتها بقات كترجف، العرق هوات منها، وجهها ولا الاحمر، سنانها كيطرطقوا وكتهضر بصعوبة. اش غديري؟ كنتي بغيتي تفحصيني انا؟ طاحت دموعها مسحاتهم بالزربة. سمحي لي صافي كملي خدمتك. طبيبة ما بقات حتى كلمة، جهزت الابرة، قدات ليها الدواء وسحبت الدم. صافي يمكن لك دابا تنوضي. خلاتها ومشات عطات له وحده باش تديها المختبر. اما نسرين قادت حوايجها وخرجت جالسه. نسرين واش نبقى نتسنى حيت بغيت نمشي، تعطلت. طبيبه لا 10 دقائق يجي ظرف، صبري شويه. رجعت كتقاد شي ملفات كتدقق فيهم. بعد 10 دقائق تفتح الباب، دخلت ممرضه حطت ليها ظرف قدامها وخرجت. الطبيبه كتقرا ليه اللي فيه ومسعى عينيها بحال الا شافت شي كنز. حطت الورقه وتكلمات،
الفحوصات مزيانين، والشي اللي تبهرت وعجبني هو اكثر باللي نسرين باستهزاء: شنو اللي غيكون مزيان ليا ملي جابوني رجليا لهذا المستنقع؟ طبيبه: ما غاديش نرد عليك حيت حاسه بشعورك وكنفهمك. دات ليها الورقه: قراي هادشي وانت غتفهمي براسك. نسرين بدون مبالاه: صافي بلاش قولي لي اش كاين، بغيت نمشي من هنا. حطت الورقه على الطبله وشافت فيها: راسك قاصح ولكن ماشي مهم، التحاليل كتدل باللي ما فيك حتى مرض باش يمنعك تبرعي. والشي اللي فرحني كثر هو ان عندك واحد فصيله الدم ثمنها باهظ، كاع الاطباء في العالم كيقلبوا عليها، ولكن قاردات اعطيو الملايين غير على قبلها. وشويه وعارفه شنو كنقول، راه انتي كتملكي كنز كبير. نسرين كلامها كيقطر على قلبها بحال السم، دموعها حابسه وماش ما يطيحوش. وشنو المطلوب دابا؟ الطبيبه طمع عينيها كتبت في صفحه فصيله دمها وجميع المعلومات عليها بلا ما تاخذ منها الاذن. دابا انتي الا تبرعتي هنا ما غادي تستافدي والو. علاش ما تحطيش الطلب ديالك على صفحات في الانترنت؟ غادي يشوفوه الناس اللي لاباس عليهم حتى هما بالضبط كيقلبوا على هذه الفصيله، ومن نهار ضربي عصفورين بحجر واحد وتخلصي مبلغ كبير مقابل الكليه الى اللي غتبيعي تبرعي بها. غمزتها كضحك: ايوا شنو قلتي؟ كنتسنى الجواب ديالك. نسرين تعصبات بلا قياس، واخا شي بليغ من راسها مازال كتفكر بهذه الطريقه الخبيثه. ناس زمان كان عندهم الحق كلهم حارقهم الطمع واحد بواحد. كيفاش كتفكري؟ خساره مرا كبيره في حالك في السن مازال كيهمها الفلوس والثروه. طبيبه بنبره حاده وعصبيه: شوفي هاد الشيء ما كيهمكش، ماشي شغلك دابا. قولي واش موافقه؟ راه عندي مرضى كيتسناو وما غاديش نبقى مقابلك غنتي بوحدك، يا تقولي قرارك ولا خرجي عليا برا. نسرين سكتات لثانيه بقات كتشوف فيها، تذكرات باباها اللي خاصو يدير العمليه، صدات عينيها كتفكر بلي الفرصه جات حتى بين يديها. استجمعت قوتها. اما دياب جالس كيشوف السقف، السيجار في يديه كيكمي، حاط رجل على رجل ساهي كيفكر، عيني حمرين، صدرو عضلاته بارزين من ملابسو. انتبه اللابتوب اللي كان على الطبله مد يديه يخدم، بقى كيقلب صفحات غير كيضيع في الوقت. ما طاحت عينيه فقط على حاجه خلاته يضحك بشر، صغر عينه وعينيه ويقول: هذا القلب غنحيده من جذورو حيت اللي حطيت عيني فيها صار سم ممتلكاتي. سد اللابتوب بالجهد، المكر باين في عينيه، ضحكته رجوليه وكبرياء وكيخبي نوايا الخبيثه. الوحش اللي مسكون داخله وحتى القناع اللي حاط على وجهه كيغطي على شخص كيخوف من نبرة صوته اللي كتزعزع، كيخلق الرعب في قلبك. ضرب على الطبلة بشدة حتى سمعوا لي كارد اللي كانوا على الباب دخلوا حاضر ريوسهم باحترام: دياب هاد المرة يا ويلكم وديروا شي غلط، حيت هو اللي غيأدي لموتكم وما غنرحم حتى واحد، مفهوم؟ الكارد: حنا تحت امرك سيدي، شنو المطلوب؟ دياب: بغيت كاع المعلومات على واحد المتبرعة في مستشفى الخير، امتى غادي يبداو العملية والساعة بالضبط، ما بغيتش شي خطأ واحد. يلا بركوا عليا زلافسكم يلا. الكارد: حسب معلومات ولات عندك من هنا لساعة. دياب: كنتمنى يلا برا. الكارد خرج من الغرفة، دياب بقى على وضعيته كيتسنى الخبر باش يبدا في تنفيذ الخطة اللي في راسو. نسرين: انا موافقه ولكن بشرط، مزروبه بغيتي الا كان بالامكان غدا تجهزي العمليه. طبيبه: مي الزبون باقي ما لقيناش، واش انت بغيتي تبرعي من دابا؟ تقدر ما تخلصيش مبلغ يستحق الكلوه ديالك. نسي: ماشي مشكل، ما كيهمنيش المبلغ يكون كبير، كفيني غير 50 مليون. طبيبه: مهم واخا، الا بغيتي. فتحت المجر اللي كان بجنبها، هزت منه المبلغ المطلوب وحطاتهم قدامها. هما كيما طلبتي، ما ناقص فيه حتى ريال، غدا كوني هنا مع 7 بخصوص العمليه. نسرين بنبره محطمه وقريبه تحط دموعها، كتهزهم وكتحطهم في الصاك. عاود شافتها وقالت: شكرا دكتوره، غدا نجي في الوقت اللي طلبتي مني. يلا بسلامه. دابا خرجت من الغرفه، بقات كتشوف عينها على البنت مني ما لقاتهاش، يمكن مشات بحالها. ضغطات على الزر ديال لاسانسور تفتح، دخلت ليه طالعه للطابق الثاني لعند الدكتور مختص بمرض الاب ديالها. خرجت ومشات ديريكت لغرفته حيت كان ديجا خدات الاذن من قبل. بقاتو كيقلب في شي ملفات، المحا ابتسم: اهلا، اللي بان ليا من قدومك عندي انك وجدتي المبلغ المطلوب. نسرين: دكتور. هزاتو من الساك حطاتهم لي قدامه: بغيتك دير بابا العمليه في اقرب وقت. الدكتور: صافي دابا كلشي جاهز، والاخير هاد السمينه غنبدا. نسرين: شكرا دكتور، نخليك دابا، لقاءنا في اخر الاسبوع. ابتسمت ليه بزاف وخرجت من عنده. يلا بغات تدخل لاسانسور، بقات عامر اتجهت للدروج، بقات نازله
دموعها ما حبسوش حتى البوابة الرئيسية على راسها تشم الهوا كتنخصص بوحدها حالة ما بغاتش تمشي للدار. دابا حاسه براسها بغات تغوت تفرغ اللي في قلبها وترتاح. بحال الطاكسي كان جاي ركبات باش يديها المكان اللي كترتاح فيه، اللي كتخلي راسها وقلبها طاير مع الهواء. نزلات عيونها على واحد الجرف عالي كتقدر تشوف منه البحر الازرق الصافي ونسمة الهواء ورائحة المنعشة. وقفات فوق داك الجرف كتشم في الهواء، دموعها على خدودها ونطقات بصوت اعلى: انا شنو درت الله يا ربي شنو درت؟ كتحس في قلبها كيتقطع اكثر واكثر. بدات كتفقد الامل في هذه الحياه، مبقاتش ليها طعم، كتشوف غير السواد بعينيها. الحمل اللي على ظهرها ولا ثقيل ما قدرتش تصبر. كل ما بغات توقف كطيح وكتعكل، تفكر بلي هذه النهايه ديال حياتها. طاحت على طولها كتبكي كتفرغ في اللي في قلبها. البحر كتحس انه كيسمع. مسحات دموعها وقفات، خدات الطاكسي عاود وطار بها. دياب ركب رقم بقى كيتسنى. وليد الاخر حط على الطبله مطلع حاجه بخنزر، تفاصيل وجهه ما كيتفسروش. تفتح الخط بقى حاط التليفون في النو كيسمع كرانك. فرحت بهاد التليفون السي، ضغط على كل حرف وكيضحك. دياب تفاجأ وضرب على الطبله بالشاد ومعصب عينيه كيجمر. فين لقيتي داك الاسم؟ فين عرفتي؟ قول. كرانك: حتى حاجه ما كتخفى عليا، ما تنساش اني كبرت في هذا الميدان وعارف الشاده والفاده. ما صعبش عليا نعرف اسمك ولا عائلتك كلها. عندك بنت زوينه بزاف. دياب معصب: انا ما كيهمنيش تعرف ولا ما تعرفش، كنحلف وتسقي الشعره من عائلتي ولا بنتي حتى نذوق لك المرار تشوف اللي عمرك شفتيه. كرانك: حتى لهذا اليوم ما عنديش معك مشكل، كنتمنى ما يكونش. انا دابا فقط زبون. دبرتي على طلبي ولا مازال؟ الوقت كيدور، الوقت كيدوز وانا ما كنبغيش الانتظار. دياب: طالبك جاهز، حسب من هنا لسيمانه غيكون عندك، والمكافاه والعربون بغيتو هاد اليومين. وصلني. قطع عليه الخط ومحسب. وقف الدخان خارج منه. دخل الكارد وقفوا قدامه بزوج رجال. البنت غدا غيعملوا لها العمليه مع 7 الصباح. دياب عطاهم الامر جلسوا. دابا سمعوني مزيان وخرجوا ودنيكم. نسرين وصلت للدار، طلعت لبيتها لقات اختها جالسه على سريرها كتقرا في واحد الكتاب. شافتها جات لعندها كتجري: اختي على سلامتك. نسرين كتبدل في حوايجها، لبسات بيجامه خفيفه بالكمام. الله يسلمك. فين هي ماما وحتى والد؟ ما بانلياش. فرح مشات عند ماما نجوى مريضه، والد في بيته عاد دخل. بابا راه ناعس كيديما. عندي لك خبر، فرحانه لقيت خدمه وغدا غنبدا. نسرين: بصح؟ مبروك عليك حبيبه. فرح والابتسامه على شفايفها: عندي لك خبر غيفرحوك متاكده. نسرين: شنو هما؟ هضري. لقيت خدمه وغدا غنبدا. الشي في الاول فقدت الامل، كتعبر بيدها، حتى واحد بغى يخدمني في الاخير ما خيبنيش ربي. بصح دعواتك خير عليا حبيبه. نسرين ضحكاتها: لو تيمنيت كان ما درت والو، داكشي مكتاب ليك والخدمه غتلقايها كون كنت ولا ما كنتش. فرحه نقاتها كضحك: المهم انك معايا وكنحس بك سند ليا وما خايفه من والو. نسرين: يلا خليني ارتاح شويه، الا دخلت ماما سولات قولها نعسات بكري. تمدات على سريت، حطت راسها على المخده، سد عينيها: بغيت نرتاح شويه، حاسه بجسمو كله كيضرني. فرح: نجيب لك الدواء ولا نصاوب لك لويزه ترتاحي بها؟ نسين: لا، سدي معك غير الباب، الا خارجه حتى الضواء طفيهم ما بغيتهمش. فرح: على راحتك. ظلمات الغرفه، سدات الباب كيف ما قالت ليها، نزلت ولقات مليكه يلا داخله. حيدت جلابته وعلقاتها. وليد كان جاي من وراها، وقفوا مع بعضياتهم كل واحد كيشوف الثاني. فرح: على سلامتك. كي ولات ماما نجوى دابا؟ مليكه: المرة كانت خاصة غير راحة وتشرب دواها في الوقت. الناس مبقاوش كيهتموا بصحتهم، ما عارفينش باللي الايام كدوز والفلوس ما كيرجعوا الصحة. فرح: وهذه مشيئة الدنيا. نحط لك شي حاجة تاكليها، راه بابا تعشى. هو وليد. نسرين: قال لك شهيته مسدودة. وليد: علاش مالها؟ ضرب غير يرجع يطلع. نمشي نشوف مالها ونهضر معها شوية. فرحان: لا غير خليها، كاينه اللي بغات تبقى بوحدها. وليد عيني حمرين باين تعصب، زير على يديه وفتح الباب خارج وسدو بالشاد. مليكه: من النهار اللي عرفت مرض باها معاملتها تبدلات، مبقاتش كيف الاول. حيدي من قدامي نمشي نشوف بنتي مالها. فرح: ماما غدا وهضري معها دابا، خليها تنعس، هي راه بخير، عاد نزلت من عندها. ملكه: واخا يلا حتى الصباح ونشوفو. وانتي ما قلتيش ليا لقيتي شي خدمه؟ فرحه: لقيتها، من غدا غنبدا دعي معايا. ملكه عنقاتها: الله يسر لك امورك يا بنتي.
لقات منهم مشات داخل لبيتها. اما فرح بقات كتشوف حتى عيات. طلعت حتى هي فتحت باب الغرفه لقاتها ناعسه، سادت عينيها والدمعه في خدودها. قربت ليها باسه في خدها ورجعت حتى هي قادت بلاصه، بقات كتفكر وكتحلل حتى نعسات. اشرقت شمس من جديد وبعثت الورود ونسمت الهواء. كتفتح فرح في عينيها، كتسدهم باقي شادها المغناطيس النعاس. متعوداش بالفيق بكري. بقات بلاصه، رجعت شافت الساعه لقات 7. دازت من شحال هادي. وقفات وهي مرعوبه، شافت بلاصه نسرين ما لقاتهاش، تعصبات وسخطات على راسها ودخلت الحمام. غسلت وجهها وسنانها بالسربه، قادت حالتها، خلات شعرها مطلوق على راحته مع صنداله بلا كعب. هزات صاكها وخرجت عاطيها للشرا في الدروج. لقاتهم كيفطروا كلهم، وليد ونسرين جالسين جنب بعضهم. هي كانت لابسه غوب نازله ديال المحجبات لونها احمر مع شي نقطات سوداء، وشال في نفس اللون، وجهها هادي بشرتها بيضة كالماء وشفايفها احمرين بلا صباغه. فرح تعطلتي يا اختي، علاش ما فيقتيني؟ الله يا ربي غيجريو عليا، مشيت فيها. هزت فرماجه حطاتها في الخبز. يلاه نسرين تعطلنا. نسرين عندي حاجه ضروريه بغيت نقولها لكم قبل ما نمشيو. كلشي كيشوف فيها كيتسنى شنو غادي تقول. الفلوس جهزتهم هاد الاسبوع، عندك العمل يا بابا. وليد فين دبرتي عليهم بهاد السهوله؟ هاد المبلغ كامل كي درتي ليها؟ ملكه واش بصح هاد البنت هي اللي عطاتهم ليك؟ كيفاش قدرت تسلفك هاد المبلغ الكبير؟ نسرين وقفات مشات عند مصطفى، حسات يديه حطات عليهم شفايفها ومبتسم. ماشي مهم كيفاش قدرت تعطيهم ليا، المهم هو انه بابا يرجع يولي بخير. مصطفى جبدها عنده على النقم زير عليها. بنتي ما عرفتش غنقول لك ولا كيفاش نشكرك. كيقولوا البنات كيكونوا هما الهم والديهم، ولكن نتوما هما النور د عينيا. ملي هزيتكم بين يدي عرفت بلي نتوما اللي غتنوروا حياتي. ما استحملتش فرح بدات كتبكي في هذا المشهد اللي كتشوف بعينيها. اما البقيه متاثرين، ما قدروا ينطقوا بحتى كلمه. بقات معنقاه ما غاش تطلق منه، ما عرفاش شنو هذا الاحساس اللي جاها. تحس دموعها علات راسها فيه. اللي درتو ما غاديش يكون كبر من حبك لينا انت بابا، وهذا واجب ليا. تقدمت عند ملكه نقات حتى هي، ما عرفتش علاش كدير هكا، شنو هاد الشوق اللي طاح لها في مره ودقه واحده. ما تبكيش، ما كنبغيش نشوف دموعك، خاصك تفرحي دابا، غادي يولي بخير وحياتنا غترجع كيف ما كانت وحسن. وابتسمات. دازت عند وليد. ما نقدرش نوفي لك اللي درتي على قبلي، ما نقدر نقول لك اني موافقه نتزوج بك، وهاد الليله انا وياك غنصالحوا ماما وبابا، غنبداو حياه جديده كل حب وسعاده. انا كنوعدك وليد، وانا ديما كنتسناك حتى اخر لحظه في حياتي. هزات صاكه من يديها. غنمشي نشم شويه الهوا. تخنقت. مصطفى واخا بنتي على راحتك. ملكه كتكلم مرتاحه، شوف قلبها خصها وما كرهتش منها ما تخرج. واخا سيري ما تعطليش. نيساني شدت اليد الفرح مازال مبتسمه. يلا نمشيو نشاركوا الطريق شويه. فرح واخا يلا. خرجوا البنات بقاو غاديين حتى المكان اللي كيدوزوا فيه السيارات. حطت نسرين اليد على كتفها وهي مبتسمه. انا بغيت نمشي شويه، انت سيري خدمتك راك تعطلتي. فرح ردي لبال راسك والعشاء نتلاقاو. نقاطه غنتوحشك. نسرين حتى انا حبيبه يلا سيري، دابا راك تعطلتي. فرح صافي هاني مشيت. واش ديري هذيك الكيكه اللي كنبغيها ملي رجع بغيت ناكلها؟ نسرين صافي ترجعي تلقايها واجده، كنتسناك يلا. توفيق في خدمتك جديده. فرح كنموت عليك، يلا بسلامه. تخطاتها وركبات الطوبيس اللي وقف كيتسنى. تطلع. اما نسرين كتضحك لها غير بزاف وكدير لها باي باي بيدها حتى مشات. طلعت نسرين الاول طاكسي جاي بالزربه، وزاد في السرعه خلات دخل موراها. قدام المستشفى كانوا رجال دياب راكبين اللوطو من نوع رونج عاديه. اول لابس تيشيرت اسود مزير على عضلاته البارزين، سروال جين، والثاني لابس زي رسمي في نفس اللون. لمحوا نسرين خرجات من الطاكسي، تبعوها بعينيهم حتى دخلات. شافوا بعضياتهم وخرجوا كيتمشاو بالرجوله والشهامه. بقاو غاديين طلعوا مع الدروج حتى وصلوا للطابقين. الطابق المطلوب واحد فيهم غمز الثاني. فتحوا الباب ديال واحد الغرفه اونفاز ليهم، دخلوا بالزربه باش ما يشك فيهم حتى شي حد وسدوه. فرح وصلت للعلوه اللي عطاها رامز. بقات مسبعه داكشي اللي كان في الورقه، داوها رجليها لباب الشقه باينه فخمه. دقات الباب، بقات كتلعب بايدها وجسمها كيرجف، كتسنى يفتح. ما الا دقائق ورامز فتحو حاط يديه على راسو. صدرو عريان، لابس غير بوكسر لتحت وخارج بداك المنظر الفاضح. غير شافتو سدات عينيها حشمانه منه. فرح ويلي حشومه خارج تحيه الباب هكا. سلبس حوايجك.
فتحات بين صبعانها كطلع هويه لي شوها صافي شوها. رامز معوج شفايفو مسند على الباب كيشوف فيها. صبحنا على الله، شنو بغيتي مع هاد الصباح؟ خليتينا حتى نعسو بحال الناس بخطرنا. فرح سهات فيه وسات راسها. رامز جابت لي الضحكه. بان ليا عجبتك هكا بلا ما نلبس. فرحات فاقت وعقت براسها. اش كتقول؟ واش دابا غتخدمني ولا نمشي فحالي؟ رامز يلا دخلي بعدا نهضروا حشا ما تبقاي برا الباب. فرح لا سير لبس حوايجك هو الاول وعاد جي ديك الساعه راه معاك دريه في الدار. رامز دابا انت اللي غتوريني شنو ندير لا ما نديرش. جرى منين يدا حتى دخلها وسد الباب. اما في المستشفى كانوا رجال دياب لبسوا بدلات الاطباء مع كمامات مخبيين بهم وجوههم باش ما يقدر حتى واحد يتعرف عليهم. وخرجوا بقاو غاديين من الممر كيراقبوا ياك ما تبعهم شي حد موراهم، حيت اي خطوه محسوبه عليهم. النساء اللي لبسوها البدله اللي كانت عباره عن بيجامه معقوده من اللور وتمددات في الباياس. الطبيبه هزات ابره ديال البنج معنى اخر مخدر. ديكاتو بدات كتهلوس وكتسد عينيها شويه بشويه حتى خفات نعسات. بقات كتحس بحتى حاجه. الطبيبه دارت اشاره لهم باش يبداو العمليه مي ما كانوش كيجابوها. شفت موراها لقاتهم ممدودين طايحين في الارض. يلا بغات تدور موراها حسات شي حد دار ليها شي حاجه على نفاس خفات طايحه. بقاو جارينهم خباوهم مورا الباب ورجعوا خباوها بليزار على وجهها وجروا الباياس وفتحوا الباب واتجهوا عند لاسانسور. دخلوها وركبوا حتى هما ما الا دقائق تفتحوا وخرجوها. الممرضين غادين كيعيطوا ليهم التحيه. بقاو غاديين للممر الرئيسي. يلا غيدوز قدام واحد الممرضه وهو يطيح صاك نسرين برجليها. يلا هزو البايس باش نزلوه مع الدروج. طاح الصاك صدفه هزاتو الممرضه كتشوف فيه. اما الكارد حط عينه في عينها كيرجع يشوف الصاك من يدها. دار ابتسامه مزيفه على شفيفه. الممرضه هاد الصاك ديال جثه دكتور تفضل. الكارد عاد ارتاح. شكرا انسه. انسه هذا واجب دكتور. ابتسم وسخطها. نزلوا الباياس غادي مورا لامبيلونس حيت خلفها حاطين السياره ديالهم مع الحرس اللي واخدين بلاصه الممرضين الاصليين باش ما يوقع حتى خطا. فتح واحد منهم باب اللوطو تاني كيراقب. جمعها في ليزار اللي كانت فيه ودخلوها غير بشويه وهي ناعسه مغمى عليها ما حاسه بوالو. ركبوا القدام خدموا اللوطو وانطلقوا. درجوا عند الحماق. غير دخلات قلبها كيتهز وكيخفق 90 درجه وهي كتشوف عينيه اللي كيسحروا. اما رامز كان مركز عليها كيشوف فيها كيفاش كتعطش شفايفها من التوتر. بدا كيقرب عليها ما الا دقائق حتى بدات كتعترض كتدفع فيه. حبيبه حسن غديري خدمتك فمك ساكت اوكي. فرحت عصبات ضغطت على يدها. لحد الان مازال ما عرفت شنو هي خدمتي. رامز خدمتك غتكون خدامه. عرفتي شنو هي خدامه؟ نرجع نلقى كلشي كيضوي غدا موجود الحوايج تصبنوا وتكواو فهمتي. فرح انا ماشي مراتك باش ندير كاع هاد الشيء وماشي خدامه. رامز الا ما كنتيش خدامه دابا غتكوني هبزز منك وإلا سمعت منك الرفض غتكون هضره اخرى. يلا سير دابا حيدي دوك الحوايج اللي لابسه وبداي خدمتك. فرح كيفاش نحيدهم شنو غنلبس؟ رامز جابت لي الضحكه. غتلبسي دو بياس دوري ليا بهم هنا من نيسك. لبسه ديال الخدامه هي في اول غرفه على يد اليمين بلاكار. هزيها ولبسيها وبداي خدمتك. قالت لك شنو نلبس؟ زوينه هادي. تخطاه هو كيضحك. اما هي مشات في اتجاه الغرفه اللي قلع عليها معصبه. دخان خارج من نيفها. لي غارد وصلوا ودخلوها واحد فيهم هازه بين ايديه. دخلوها الغرفه مظلمه كيبان فيها والو. حطوها على الارض. خرجوا مشاو في اتجاه المكتب ديال دياب. كان واقف على السرجم مربع يديه بخنزر. شافهم تقدم وقف قريب منهم محاذر راسهم. دياب الخطه تنفذات. ضحيه كاينه دابا تما. الكارد سيدي دخلناها الغرفه. مازال ما فقت من تاثير المخدر. دياب هز واحد البريكه كيلعب بها بيديه مزيان. ايوا الاول مره ديروا شي حاجه بلا غلط كتستحقوا مكافاه كبيره. قدم المكتب فتح المجر هز منه حزمه الفلوس ورجع حطهم على يديهم. لازم قدامه كيتمشى بخطوات شاهمه متناسقه. بقى غادي موقف احساس وكيشوف في الغرفه قدرش يمشي شي حاجه كتجبدو ليها. تقدم بخطوات ثقيله تجاهها. بديت كنفيق كانت حينيه ما كان ظلام ما كنشوف والو. فقت كنسبق ايديا باش نشوف فين انا. خفت بقيت كنقلب راسي ما تبدل فيا والو. حتى العمليه ما درتهاش. شنو جابني لهنا؟ فين انا؟ حسيت بالباب كيتفتح. رجعت كنشوف جهته. دخل منه شخص مظلام مقدرش نشوف وجهه ولا شكون هو. كيتقرب انا كنتمشى اللور.
كل ما قرب مني كنرجع نبعد منه حتى حاصل نحيط وكيتمشى جهتي، حتى بقات مسافة قليلة بيناتنا. واخا هكاك مقدرت نشوف والو. في لحظة حسيتو حط يدي على دراعي، شدني بعنف ونفسه سخونة كضرب في وجهي. حسيتو ضارب مع البريكة، خدمها بيد وحدة رجع حطها جهة وجهي وشعلها. توضحوا لي علامات وجهه اللي كانوا مصدومين. بدا كيتنفس بسرعة كأنه كيهضر بكلمات ما فهمت منها والو. ضرب مع البريكة بيد وحدة، تانية قبض بها يديا بعنف. حسيتها كضربني هو غير ما زايد كيزير عليا، كيحاول يشعلها. كطفى ليه تعصب حتى كنحس نفسه سخونة قدام وجهي. شعلها باش يشوف تفاصيل كل قرنت مني. انا بقيت مسمرة، عيني كيشوف فيهم بخوف كبير. نزلت ايدي على الشميز اللي كان لابس، لمحت فيهم بقع دم. تصدمت كوانسيت، فتحت عيني على قدهم. اما هو كان كيشوف، حاط عيونه عليا على كل قنت فيا. مستمر في الشوفة، ضغط على ايدي اكثر وكثر بلا ما يحس. علامات صدمة في وجهه، الاستغراب، حتى كتسائل على وجوده، واش هذا حلم ولا حقيقة. كيهلوس، كيحرك شفايفه بكلمات مفهومينش. واش ما فهمت منه حتى شي حاجة. رجعت البريكات طفات، ظلم المكان تاني مرة ويسرع باش يشعلها. وخي يكون فقط حلم، مبغاش يمشي بين يديه. شعلها لثاني مرة، لقى تفاصيل وجهها كيدلو على الخوف تجاهه. مد يديه حط على راسها، داك حيد لها الشال وزغيبات الشعر الأحمر كيطيحوا على وجهها. كيحرك وجهه بلا وعيونه مبقى ليهم والو يطرطقوا. كيتنفس بالجهد، دغيا تحول من واحد الشرس العاشق والهام. بغى يسقي عيونه يشم عطر محبوبته اللي خدات قلبه حزين. مبقاش ليه امل والحياه. يلا بغى يحط ايديه على وجهها وهي كتنثر منه بعنف، والخوف والرعب على وجهها كيتملكها تجاهه. طاحوا دموعها ودفعته. بعيد عليا، ما تقيسنيش، شكون انت وفين انا؟ دياب رجع قرب منه وهي عيونه على الباب مفتوح. كان بغى غير يلمس وجهه ويطفي نار الشوق اللي في قلبه. انا واش ما تذكرتينيش؟ نسيتي كاع اللي داز. شوفي فيا غزال تهدني، انا دياب حبيبك وراجلك. قربي، ما غاديش ناديك. نسري بقات كتساير وكتقرب منه خطوه وشويه بشويه. عيون على الباب اللي كان خلاه مفتوح، عملات كي بحال غدا عنده وهي تضرب رجليها بالجريه. خرجت وسدات عليا من برا وتبعها. بقى يضرب الباب اللي من الحديد بيديه ورجليه بالجد. بقى والو يهرس ويخرج منه. اما نسرين كتشوف بعيد في كل بلاصه، ما عرفاتش فين تجري ولا المخرج اللي غتهرب منه. داس موراها لقات لي كارد جايين تابعينها. رجعت شافت الباب كتهز وكيتحط وهي تعطيها بالجريه متجهه لواحد الغرفه وهما تابعينها كيجريو. فتحتها، دخلات. كانت عباره عن غرفه العمليات، كاع المعدات والالات الجراحه موجودين فيها. لمحات واحد الكنابي جراتو لعند الباب. بقات مضاربه مع خزانه كتجر فيها حتى باش ما يقدروش يدخلوا. بقات كتجر اللي لقاتو واللي لمحاتو حطاتو وحده على الباب. وقفت كتشوف المكان، كتلهت، قربات المعدات كتلمس فيهم بيدها لحد دم تحت الباية. سحنات، جلست على رجلها، حطت يدها عليه. عاودت شافت حتى الباب، عينيها فيهم خوف كبير وقلبها كيخفق بسرعة. فتحوا ليه الباب، عطاهم الوجه كينهج مع الصد. صدرو كيتهز كيتحط، وجهه احمر، عينيه كتجمر. بقى ليهم والو يطرقوا. دياب فين هي؟ قولوا فين مشات هضروا. الكارد سيدي لمحناها كتجري ديك الجهه، شاكين انها دخلت لغرفه العمليات. دياب علاش ما شديتوهاش؟ انا علاش مخدمكم هنا، حاطكم كي بحال شي مونيكات. يلا برا. الكارد سيدي واش نقلبوا عليها الثانيه تلقاها عندك. دياب واش ما قلتش ضرقوا عليا زلافتكم، حسب من 3 ما لقاكمش كدوروا عليا هنا. اللي قاعد رجعوا لمكانهم كما قال لهم. بقى غادي كيمشي بخطوات ثقيله، كيشوف بعيونه في كل قنت مع اللي حاجب ونزل تاني. رجع على وجهه كي بحال كيشم ريحه العطر ديالها. رجع شاف بدات في الغرفه اللي دخلت ليها. وصل لعندها، حط يديه على الباني د الباب، بغا يفتحو كيدفع غير بالمهلمين، مبغاش يتحليه. تعصب، وصلت فيه العظم، ضرب بيديه بجهد حتى خلاها مرعوبه. بقات كترجع اللور، جمع رجليها لعندها. كل ما ضرب على الباب اللي كيبقى يتزعزع كتخاف اكثر من الاول، وجسمها كيرجف في غير بوحدو. بقات كتشوف في الباب اللي كان بقى ليه والو يتفتح. قوه الخبيط ضرب الجهد عليه حتى الخزانه اللي حطات موراه طاحت. دارت راسها برجليها وهي تحس به. دفعوا دقه واحده وفتحوا. رجعت على راسها، حطت عينيها في عينيه، كتشوف فيه هو كيقرب منها.
كتضغط بيدها وخاشيه طفالها في خاضه بجهد ما حستش بهم. من بعد جا شوفاتو ليها. نرجعو عند فرح. دخلت الغرفه، بقات كتبحلق بعينها في الارجاء المكان، دايره يدها مورا ظهرها كي بحال شي زوفري. كتمشتا قاصده البلاكار، فتحاتو، لقات البدله اللي قال ليها جبداتها، بقات كتشوف فيها، خرجها شفتها التحتانيه بغا نج ورافع حاجب ومنزل الاخر. لا واش من نيتو؟ واش هذا باغي خدامه ولا شي وحده تصاحب معاه؟ واش غنبقى نخدم وندور عليه هكا؟ استغرقات تشوفها في ديك اللبسه وهي تقول بردي يا فرح بردي. هادشي طبيعي ماشي مقزب بزاف، وداخل سوق راسو ما غاديش يتجاوز حدوده معاك. حيدات الفوقاني وبقات غير بلي سوسيان، ولبسات البيل معري بزاف في ظهرها، وصل حتى المؤخره مع فتحه في الصدر كيبان له الصدر ديالها، وصايه مقزبه حد الفخاد تماما. رجعت شافت راسها في المرايه كتقاد في شعرها كتخبي به الحمى، يديها كينزلوا في الصايه كينزلوا، فهي تفتح الباب كتمشى وتخبي في راسها. ما لقاتوش، عرفات باللي باقي ببيتو. تسلسات المطبخ حشمان من راسها، بغات تخبي شوفتا، بقات كتسلت وكتمشى بصبع رجليها غاديه للمطبخ، عينها كيدور على ارجاء المكان. ما لقاتوش، ارتاحت نسبيا. اوف، اللباس ما كاينش، هادشي راه فاضح بزاف. دخلت المطبخ اللي كان فخم، لاكارات من الالومنيوم، داكشي مقاد ومستف ما كاين حتى غلط، مع طبله فيها زوج كراسه. جراتو وجلسات عليه بينما ينزل يقول لها باش غيتغداو شنو غدير. يديه بقاو غير كيحاولوا ينزلوا لها الصايه. كتصدر اصوات ساخطه على هاد الوضعيه اللي فيها. اما سيراميس كيقاد الكرافات حدا المرايه، لبس كوستيم اسود محساحتو، الاونتيكا الفخمه كتبان انها بثمن باهظ، مشات شعرو، رش البارفان اللي كان رائحته الرجوليه كتعطيه جاذبيه اكثر. هز التليفون بين يديه وفتح الباب، خارج لقاه على حالها جالسه في خدها هكاك باينين، هي مضاربه كتخبي فيهم. استهزأ وهو رافع حاجب ومنزل ثاني وتكلم بنبره القدار كالضوي. طلعي قاد ديال الغرفه، راني ما جايبكش باش تحطي رجل على رجل. فرح ترعبات من الصوت ودغيا شافت فيه. فهمناها صافي، ماشي لا جلس دقيقات بقى تعاير فيا. رامز يا ويلك، ولقى نقطه تغمره في الدار. حسابك معايا غادي هو يكون هو الاخر، الا نوضي شمر لي على دراعك. فرح ما يمكنش تلبس شي حاجه بلا هادشي، حيت راه هادشي راه معيق بزاف. رامز زعما دايره فيها حجاب عفاتي، وانتي على سلامتك نوضي للخدمه يلا. فرح وقفات دازت من حداه كتعوج طالعه انا قدها وقدا دا السيراميس. ملي ترجع اطلق كلشي مقاد كيلمع، غمزاتو مشات خلاتو. رامز غنشوف ولا لا واش قاده بكلامك ولا لا، لقى شي حاجه ماشي هاديك تفاهم معاك. قرب منها وهي كتبلع فريقه، الوان في وجهها كيتخطفوا، قلبها كيضرب بالجهد. شدها من ايديها بعنف، رجعت كتنصر منه وكتغوت. دياب شكونتي؟ شكون بصيفطك بربي حتى نصفها لكم بزوج. نسرين كتبكي وكتوجع، انا ما صفتني حتى واحد، نتوما اللي خطفتوني، انت مريض، طلق مني، طلق خليوني نمشي بحالي. دياب شكون قال لك؟ حط يديه على شعرها كيدوز عليه نازل وجهها وعينيها اللي مدمحين. كبيهوط بيديه، هي ساهيه كتقاوم بدون فايده، تقبض بدون ما يحس. شكون قال لك انك غتمشي؟ لا انت غتبقاي معايا بزاف منك. نسرين كتغوت وكتحاول تفك من يدي. قلت لك انت مريض في عقلك، طلق خليني نمشي عند عائلتي، انا جامي نبقى معاك. دياب رجع شافها كيشوف لها في عينيها وكيتقرب منها وهي كتدفع فيه. غتبقاي معايا بالزز ولا بالخاطر؟ مبقاش عندك مكان غير عندي، حطي هذا الكلام في راسك وحفظيه مزيان. خرج وسد على الباب وهي تبعاتو كتضرب بيديها ورجلها حتى طاحت على طولتها، كتبكي وكتشاقر بوحدها، كتمنى ان هذا فقط حلم قريب غتفيق منه. لا فتح، انا ما غاديش نبقى معاك، فتح لي، حشوم عليك، شنو درت لك؟ وكتبكي وكتنقصص. دياب خرج وهو محصب، احساس غريب في داخله، ما عرفش كيف دار حتى تقرب منها، وعلاش ما قدرش يتحكم في قلبه حتى احاسيسه. لعل راسو واخا كان شبه كبير بيناتهم، ما كانش خاصو يتجاوز حدوده معها. وقف شاف واحد من الكارد تكلم بنبره حاده، دير ليها شي حاجه تاكلها تكون من الصباح ماكلات. قارد ولكن راه سيدي قاطعو. دياب هضره وحده قلتها، ما تبقاش تناقش معايا، يلا سير في خدمتك، دير في سوق راسك. فتح باب الغرفه وسدها بالجهد، زعزع المكان كامل. نسرين حطت راسها على الباب، جسمها كتحس بكيدرها، الجوع قتلها، بقات كتدفع الباب وكتخبط فيه بقوه حتى صافي، حتى مبقاش عندها الجهد. سدات عينيها، ما فقت غير على خطوات سمعتهم جايين تجاه الباب. رجعت وقفات بزز منها، خرج ليها كيضروها، مبقاوش حاملينها.
تخبات مورا الباب، هزات واحد الحديده من يديها. دا الشخص كيحل الباب، يلا بغا يدخل وهي تعطيها ليه الراس، طاح دقه واحده كاو. بلاتي اللي كان هاز تشتت حنات، بقات تقلب بين حوايجو، ما بقات غير واحد ريموت هزاتو بين يديها وبقات كتشوف فيه. رجعات جراتو مور الباب، سدات عليه وخداتو بين يديها كتسلت، مره كتضغط على شي ازرار منه. سدات عليه الباب بالقفل، كتمشى كتحك في راسها خايفه، مي دافعه راسها دافع كبير، بغات تخرج منه باي طريقه وخلي بغا يوقع. نيشان الغدا كتضغط على كاع الاسرار، شويه لمحات واحد الحيط كيتفتح وسعت عيونها مشات كتجري عنده. قربات ليه بقات، كان مازال الباب من الحديد، هي تحط يدها عليه كتدفع بجد على الله يتفتح. يا كيفاش يتفتح هاد الزبل هذا، فكريني سير، راه مبقاش عندك الوقت. رجعت لي ريموت ودخلت لاخر مره، بقات كيتحل شويه بشويه. اما عند دياب جالس على الكرسي، حط رجل على رجل، يديه في راسو كيشوف لابتوب متبعها من الكاميرا، مخليها شنو غدير، واش تحت راسها. فتحت عيونها مدهوشه، دخلت تبان ليها شي دروج، بقات نازله معاهم كتفحص المكان بعينها. يلا غدو لقات زنزانات على الحيوطه مفيكسين، واللي فيهم ولاد ضاعت صحتهم، الدهورات ما بقى فيهم غير العظام، وجههم شاحب وقليل واقف على رجليه. رجعت شافت في الجهه الثانيه كاينين بنات حالتهم حاله كتقطع في القلب، اما الوسط مشى بحال فيه تماسيح اللي غاطس في البحيره. نظرات عيونها بدات كيتحولوا لخوف وارتباك، جسمها ولا كيترعد غير بوحدو، رجليها مبقاوش هازينها، كتمشى غير بزز. كدوز قدام دوك المسجونين كيديروا فيها شفات ما مفهومينش، دازت قدام واحد الزنزانه كتبان خاويه، الشخص اللي موجود فيها بعيد والمكان مظلم. رجعت مشات بخطواتها قصدها، تقربات بقات كدور هنا وهنا، لمحاتو قصدها هو كيشوف فيها كيتمشى جهتها. ارتبكات، بعدات شويه عينيها مازال عليه، بغات تقشور في لحظه بانت فاتت رجليها في خضا موسخين بزاف، حوايجها مقطعين عليها، وجهها شاحب، شفيفها خضرين، كانت حالتها سيئه وتخليك تبكي. كتجر رجليها بصعوبه، قبل ما توصل طاحت قريب منها ورجعت مضاربه توقف. علات عيونها في نسرين، بدات كتبكي وكتضحك بهستيريا تخالطوا على الاحاسيس. نسرين مصدمه، حطت يدها على فمها. حنون كتبكي، نسرين اختي عاونيني انا كنموت. نسرين مصدمه، حنون اختي عافاك عاونيني. شدتها من يديها معاونها توقف. بارك نخرجوا انا وياك لوحدك يا حبيبه، شوفي فيا سمعيني. حنون عينها مفيكسين موراها مصدومه. قلت لك شوفي فيا وسمعيني، حنون راهما جايين غيقتلونا، صافي انا ما بقاش نشوف عائلتي بزاف، ضاعت احلامي ومستقبلي. نسرين دارت كتشوف موراها لقات لي كاع جايين كيجريو اتجاهها. رجعت عضت على يدها كتشوف فيهم. ثقي فيا غنخرجك منها واخا على حساب حياتي. وصلوا شدوها من يدها، بقاو جارينا وهي مازال كتغوت وكتنطر منهم. ما تفقديش الامل، قريبا نخرج منها. حنون كتبكي، محال يدخل عندنا صاحبي يخرج بسهوله. رجعت دخلت جلسات جمعت رجليها عندها وحطت راسها بيناتهم كتبكي. اما لي كارد بقاو شادينها جارينها حتى المكتب ديال دياب، فتحوا ودخلوها. كان واقف حدا الشرجم، عطيهم بالظهر، يديه دايرهم مورا ظهرو، هاز السيجار في يديه كيكمي. جلسوا على واحد الكرسي، بقاو واقفين على راسها. دياب كيتكلم بدون ما يشوف جهتهم. خرجوا برا، فتحوا الباب وخرجوا كيف ما قال، بلا كلمه بلا زوج. نسرين خافت من الصرامه والقسوه اللي في صوته والسكوت ديالو. السكوت عام في الغرفه. وقفت يلا غتحط رجليها وتسلات وهي يزعزع صوته. جلسي بلاصتك ولا غنهرس لك دوك رجلين اللي مفرحينك. جلست بلاصتها، حضرت راسها، قلبها كيسدح قريب يخرج من بلاصتو. حسب سخونيه طالعه مع دياب. بغيتي صاحبتك تخرج منا ياك؟ نسرين بغيتها تخرج. دياب مزيان، عارفه كل حاجه بثمنها ياك؟ دار حط عينيه في عينها، رمى السيجار برجليه، بقى كيدعس عليه عينهم فيكسين فيها. تقدري ديري كلشي على قبلها. نسرين عافاك حن فيها، فكر بقلبك، ما تخليش نواياك سيئه تحكم فيك. دياب سافيها، تخيل انها غزال هي اللي قدامه كتكلم. تقدم حداها، قرب وجهه لها، كيسمع لدقات قلبها كيتسارعوا، جسمها كيرجف غير بوحدو. شاف عينيها وقال خساره. القلب باش نفكر ونحس به حطيته بلاصتو حجره، ولكن يمكن نديرو اتفاق بيناتنا، الا وافقتي بيه تقدري تخرجيها. نسرين كترجف خايفه من اللي كاين في راسو. اما هو شنو هاد الاتفاق؟ دياب قدر نطلق صراحه بشرط واحد اللي هو في لحظه اللي كان مراقبه في اللابتوب حضر، سمع الكلام بالتدقيق، ما فلتش منه ولو حرف واحد. رجع كيفكر،
طاحت عليه فكرة غتكون لصالح بنته، والفرصة جات بيدي وعيب ما يربحش بها. لكن هو عطى واحد الغزل انه قلبه تدفن معاه من اليوم اللي ماتت فيه، عمره ما غادي يخلف بيه طول حياته. بقات عيني في عينيها اللي كان باين عليهم خايفين، دموعهم بقاو ليهم والو يطيحوا، ما حركت فيه والو، طرطق عنقو. بعد منها هي عاد رجعت فيها الروح كتنهضر، مركز فيها شوفاتو حاده. نسرين قول انا كنسمعك، شنو هاد الاتفاق؟ دياب بنبره حاده كتزعزع، هي تخرج وتكوني انتي بلاصتها. نسرين مصدومه، كيفاش؟ دياب خنزر فيها، مازال ما كملت كلامي، ما كنبغيش لي قاطعني ملي كنهضر فهم. بقات كتشوف سقلات هو مبرد كيهضر بحال ما وقع والو. بمعنى اخر تكملي حياتك معايا وغتزوجي بيا. نسرين وقفات بدون ما تحس. لا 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 لا، راني قلت لك انت مريض، خاصك تعالج. عمري نتزوج بواحد مجرم وحقير بحالك. بدات كتغوت، جامي. دياب استهزأ شدها من درعها. ايوا شادي ابشع موسى لصاحبتك ومازال في شبابها. نسرين كانت بالعريقه وكترجف، انت ما غاديش ديرها ياك؟ ما غنخليكش تقتل بنت سمالي هذا نفوالو. دياب كيفاش غديري؟ كنصحك عندك 10 دقائق تفكري فيهم، وهاد الدقائق غيحسموا مصير حانون. بدا كيحسب بصباعه قدامها وهي بقات مسمره بلاصه، قلبها كيدق. كتشوف مصير بنت بريئه بين يديها، الا ما ضحاتش براسها غتموت بلا ذنب. الوقت كدوز وهي ساكته مصدومه، كتحرك راسها والدمعه كطيح من عينها على خدودها. نهارت طاحت برجلي كتبكي، اما هو ارسم ابتسامه ماكره على شفايفو، عيونه يعلنوا على النصر. انا موافقه نبقى معاك ونزوج بك، غير خرجها من هنا. قدرش كمل، نهارت بالبكاء. شدها وقفها ويديه قابطينها، زيرها من فكها قوه مزيان. مي كنحذرك ويا ويلك تلعبي ورا ظهري شوفي مني اللي عمرك شفتيه. لق منها نسرين، ولكن انا عندي شرط من حقي. دياب رافع حاجب ونزل اخوها، هضري انا كنسمع. نسرين، هاد الزواج غير اتفاق، بغيت اي علاقه تربطني بواحد بحالك، حيت هادشي غيكون غير تمثيليه لا غير. دياب شتيني قاتل راسي عليك وعلى هاد الزواج؟ غيكون على الورق، كل واحد عنده مصلحه في الثاني، اكثر من هادشي ما غيكونش بيناتنا لا في هاد اللحظه ولا بعدو. دياب مدة 5 سنين كل واحد غيمشي في طريقه. نسرين وسعت عينيها، واش عارفش كتقول 5 سنين؟ شنو ذنبي انا؟ شنو علاش بغيتي تضمن لي حياتي 5 سنين كامله؟ عمري ما اديت لا نمله لا حشره كنترجاك. ما نقدرش على فرق عائلتي، انا اللي كنصرف عليهم، بابا مريض وخاصو يتعالج، حن فيها. دياب ما تفكريش اني سبب في تدمير حياتك، وانما وجهك هو اللي كيحسن مصيرك في الدنيا. نسرين كيفاش وجهي انت اللي كتاخذ قرارات وكتلعب بحياتي؟ ماشي من حقك دابا، خاصك توفي بوعدك. بغيت حانون تخرج من هاد البلاصه اليوم قبل غدا. دياب علاش لا؟ ما كاين حتى اعتراض على طلبك. نتخطاها وهو غادي تجاه الباب. سبعيني نرجع عند فرح. طلعت لغرفة رامز بعد ما خرج لقاها مرونة، الحوايج موسخين مليوحين منتشرين في الارض، والسرير حتى هو حالته حاله. حطات يديها على خزر وبقات غاده. الحمام دخلت وهي كتشوف جاكوزي كيما خلاه تعصبات، سخطات على هاد الوضعيه. لقاتو استفات لي بخديو بلاصتهم، حيدات الفوطه وحطات بلاصه واحده جديده نقيه. خرجات جمعات الحوايج الموسخين قادتهم في الماشين، كتقاد في كلشي، كتكوي كدوز عليهم غير بشويه، عينيها كيستكشفوا كل قد في الغرفه. سلمحات واحد الصوره على الكوافوز، لقات داكشي وحطات اللي كان في يدها بدون ما تحس. مشات تجاهها خطوات ثابته، شدتها من يديها، كان فيها رامز مع فتاة شعر احمر وشاب شادها من خسره وهي معلقه خاشيه وجهها في صدره. هز بنت صغيره بين يديه، كيشبه لها رامز شويه من تفاصيل وجهه. في الوسط واقفه مرة كبيره في السن ولكن مازال شاده في راسها، كيبان عليهم فرحانين. فرح زعما اش كيجيو مالكي حتى انت غيكونوا غير عائلته. يا هادي شعرها كي بحال ديال النساء، العجب هذا. قد هي حتى كتشم ريحه الحرق، عاد عاقت. حطت الصوره بلاصه، عطاتها بجري، لقات الشميس تحرقات اللي كانت كتكوي فيها. حطات يديها على فمها وسعى عينها من الصدمه والخوف. الله يا امي متيوف، ما كندير حتى حاجه مقاده، الا جاو شافه غيعلقني برجليا، حسن نخبيها كاع ما غيعيق. جمعات البقيه طواتهم حطاتهم في البلاكار، بقات كتشوف بعينيها في الارجاء، لقات كل شيء بقى نقي. فرح ايوا ها واحد المسمار طرقناه، هزات الشميز من يديها، خرجات سدات الباب، بقات غاديه. دخلت الكوزينه كتفكر فين غتخبيه، ابتسمات
قربات ضربته مع الزبل وخباتو بشي ساشيات. شافت الساعه اللي كانت في يدها، مازال الوقت. طيب ليه شي حاجه بين ما جا ومشي في حالي. حسات الخضره من الثلاجه نقاتها، حطات طاجين بدات كطيب كتقاد فيه زوقاتو بالخضيره. ملي سالات غسلت ايديها ولقات البلاصه حتى ولات كتلمع. خرجت للصالون، كان اساس عصري مع البلازما معلقه في الحيط، طابله في الوسط فوقها ديسير من كل الانواع. شاهدت منها وحده الفريزه، هزاتها تكات على الكنابي كتاكلها. خدمت التالي كتفرج فيه، عينيها كيتسدوا من الارهاق. بقات كتقاوم، بعد دقيقه حتى تلقى التلفزيون بين يديها، دات عينها بدون ما تحس ونعسات. اما عند نسرين بقات تابعه دياب. فتح الباب بقى غادي بخطواته ثابته. هي كانت مورا عيط لواحد من الرجال وجا عنده بالزربات قدام وقف. اليوم في الليل البنت اللي مريضه بالسرطان تكون خارج من هاد البلاصه مفهوم. نسرين بقات مصدومه كتشوف فيه. مريضه بالسرطان؟ اش كتقول انت؟ قالت سيدي واش تقتلوها؟ دياب ما اهتمش ليها، بقى مجاهلها ما جاوبهاش. قلت لك قتلها؟ لا. خرجها من النار، رميها في شي بلاصه في شي خلا دبر راسها. القارد ولكن يا سيدي. دياب اش قلنا؟ رجع ندير خدمتك ولا بربي حتى غتشهد على روحك النار فهم. يلا. قالت حاضر سيدي. مشى. اما دياب بقى كيتمشى ما حس بحس، ما تابعوش. رجع شاف موراه لقاها ما تزعزعاتش، وقفات وتسمرت بلاصه. نسرين انا ما غاديش نمشي حتى نعرف انها بصح خرجت منها، حيت جا من ثق فيك. دياب رجع لعندها، حط ايدي على راسها، شدها من زغيبات شعرها، مرك عليهم. هضره وحده قلتها، وإلا قلنا انها غتخرج صافي غتخرج. المره الجايه ما نبغيكش تحد عيني، حيت العقاب كيكون قاسي عليك. هاد الساعه مازال ما شفتي وجهي الثاني. مبغيتش نهرس فيك شي قنت، حيت مازال لسان. حيت شنو؟ طاب الدار والو. زمي فمك وتبعيني دابا. خرج من الباب مخصص ليه وهي تابعه. بقات كتبحلق فيه حتى رجع الخزانه لبلاصتها. مبقاش كيبان واش كاينه بيئه ثانيه مورا هاد الجدار. تخطاها بدون مبالاه، تبعاتو. خرجوا من الباب الرئيسي والحراس كانوا موجدين ليه اللوطو من نوع رونج سوداء. نسرين غير شافت الشمس من جديد ترسمات الابتسامه في شفايفها. بقات كتشوف ارجاء المكان واقفه، راسها كيقول لها تعفط بجريه وتهرب من هنا. دياب واخا تبقاي تشوفي حتى تعيا صعيب زاربي من بين يديا، غتجيبها غير في راسك. نسرين شكون قال لك كنفكر نهرب؟ انا ماشي من النوع اللي كيخلف بوحدو. دياب مع الوقت غنشوفو. فتح باب اللوطو ركب، هي بقات واقفه متحركاتش. فتحت الشرجم، الخنزير ساخط على الوضعيه. غنبقاو هنا، ركبي خلاص هنينا. نسرين ركبات، دارت حزام السلامه، حطت راسها على الدجاج كتفكر وقلبها شاعله فيه العافيه. اما دياب انطلق بسرعه خياليه، خلى العجاج موراه. حاطه يدها على كرشه كتصبر فيها رغم ان الماكله ما عندهاش شهيه، ولكن كرشها راه كتوزوز بالجوع. وقعت في ايدين مجرم ما كيرحمش ولا دارش لها اعتبار بلا كاينه. رجعت عينيها كتشوف على الزاج، ما عارفه شنو نهايتها وفين غادي بها. دياب مره كيسرق فيها الشوفه بلا ما تشوفو، حس ببكاها وتنقصيصها، ما يقصح قلبو تجاهها حيت هي ما كتعني ليه والو. بلسان دياب كل ما كنشوف داك الوجه والعينين وبشرتها البيضاء كنرجع كنتخيل غزال قدامي وهي مبتسمه ليا، والبهجه والفرحه باينه في عينيها. كتسنى مني اني نقرب ليها. هذه اللي حدايا ماشي مراتي ولا حبيبتي، كتشبه ليها ولكن ماشي هي. انا بغيت على قلب بنتي، بغيتها تحس بلا ماماها قريبه لها، بلا ماماها رجعت انها غتبقى معها. بغيت فقط واخا ماشي حقيقيه، تقليد خيال. فواحد من الايام كنت واحد سالني غادي نرجعها، مي ما قدرتش حيت الموت اللي كيموت عمرو كيرجع للدنيا. مقدرش نجيبها لها من جديد، ولكن نقدر نوهمها لمده 5 سنين. فرنا نلوطو بالجهد حتى تزعزعتني سالي في بلاصتها، خلى كاع افكارها كيتشوشو. بقات توقف قدام بوابه حديديه ضخمه، فتحوا ليه الحرس، عطاو التحيه ودخل باللوطو. هي كتشوف المكان اللي غتعيش وغتكمل فيه ما تبقى من حياتها، بعيد على الناس اللي كتبغيهم، مبهوره مساعينة على حديقة كبيرة واسعة حمقوها الأزهار اللي كانوا من ألوان مختلفة. أرض خضراء. فتحت باب السيارة اتجهت لعند وردة زوينة عجباتها بزاف من نوع الجوري البنفسجي. كيعجبها هاد اللون، هاد النوع من الأزهار كيحمقها. حطات يدي على الجذور بغات تقطفها، جرحات من صباحها، الدم خارج بغزارة كيقطر. ضغطات عليها كتصبر راسها ولكن ما قدراتش، حتى بدات كتنين. دياب كان جاي من وراها مرعوب، علامات الخوف في وجهه. شد صباح بين يديه، بقى كيما صدم اللي خارج منه بشفايفو وعيني عليها كيفاش كانت كتبكي.
بدون سبب. رجع حيد لها ديك الشوكة وبعدوه مخنزر. اش داك لهاد الوردة بالذات بربي حتى مكلخة، ما عارفاش كتكون عامرة بالشوك من التحت. نسرين مازال كتألم، عرفتي كضرني بزاف. دياب ما زيديش فيه، راه غير شوكة بسيطة، زيدي قدامي زمي خنجوشك اللي ضرباتو يدي ما يبكي. نسرين فين غنزيد مازال؟ دياب الجهنم شنو بان ليك؟ نسرين محسبة تمشي لي نتا ان شاء الله، حيت لي بحالك هذيك بلاصتهم. دياب حط يديه في فكها زير عليه كيهضر تحت سنانو. لسانك سليط، ما تشوفينيش ساكت، طلعي ليا فوق راسي. دياب ملي تدخلي غتفهمي كل شيء، دابا زيدي قدامي. نسرين كتحاول تسول فيه ولكن مبغاش يجاوبها. قطع. الله يصبرني على هاد بنادمه، واش غتزيدي ولا لا؟ ملي نحط فيك شرح يديا. استغرق فيها الشوفه، من بعد تخطاها ومشى غادي تجاه باب الفيلا وهي تابعه تقلات، ما بقاش معها كلمه وحده. رجعت كتشوف باينه في ارجاء المكان. دخلت القصر الفخم طاغي عليه الطابع العصري. بقات كتشوف جهه رجليها، تقدر يبان وجهها حيت الارض كتلمع كي بحال المرايه. رجعت كدور عينيها في كل بلاصه حتى تصدمات على الصدر اللي كان بحال الحيط قاصح. رجعت كتطلع راسها مع اول مره كتحقق في ملامح وجهه الصارمه اللي كتدل على قسوحيه قلبه ورجولته. عيونه اللي كيبقاو دائما مخنزرين بحال القرطاس كيتيروا فيها بالعاطرقه. رجعت بعدا شويه خايفه كتراحد من هاد الوحش اللي قدامها ونطقات. فين حنا؟ وشنو هاد البلاصه اللي جبتيني ليها؟ دياب هادي دارك جديده، هنا فين غتعيشي ما تبقى من حياتك، مع الوقت غتولي فيها. نسرين كيفاش غندير نعيش مع واحد ما كنعرف عليه والو حتى الاسم ديالو؟ قطعت امينه اللي كانت موراها مع ابتسامتها المعتاده شاده من يد جيده اللي فرحانه بشوف صبابها. امينه على سلامتك ولدي. حطات يديها على كتف نسرين. شكون هاد البنت اللي جبتي معاك؟ ماشي من عوايدك؟ دياب امي هذه حاله خاصه، نقدر نقول غمزه انها مفاجاه مني لبنتي جيداء. جيداء فرحانه طلعت يديها من امينه وتقدمات وقفات قدامها كتنقص كتغوت في الاخير عن نقاصه. نسرين علامات صدمه في وجهها، ما عرفتش شنو تقول. سالها تصرد كتشوف البنت اللي سحلاتها براسها في السبيطار، بنت راجل مجرم هارب من العداله. وساعات عينيها في دياب كتاسف انها بنته والدم اللي كيجري في عروقها دمه. رجعت شافت فيها جيداء وهي تنزل مستواها نقاسه مزير عليها، هزاتها ومازال خاشيه وجهها في عنقها. دارت بالعرض البطيء جيت امينه والضحكه على شفايفها. امينه غير شافت بدات كتفقد توازنها، كتبعد موسع عينها من الصدمه وهي كتحرك شفايفها بكلام مفهومش. ديما ما بغاش خطه تفشل، مازال ما مستعدش يصارح نسرين بالحقيقه كامله. تقرب منها شدها من ايدها جرب بعيد عليهم وهي عينها مفارقاتش نسرين. ما كانتش عارفه انها اطيح من يدي شي نهار. كاع الشكوك تاكدت منهم، داكشي اللي شافت ما كانش وهم انما حقيقه. دياب ماشي هي الوالده، شوفي فيها وجهها راطب لا اصل على غزل، ولكن ماشي هي، غير شباب بيناتهم. امينه ما بينش فيها صدمات من كلامه. فين لقيتيها؟ دياب معصب. كيفاش فين لقيتها؟ تقوليش لي ملي انتي كنتي عارفه بهذا الشيء؟ امينه هاك عارفه من نهار ديال المستشفى. مي فين لقيتيها؟ هضر. دياب مخنزر ما كيهمش فين لقيتها، المهم تقدر تعمر داك الفراغ والحنان ديال الام اللي محتاجها جيداء. امينه لا واش انت واعي بكلامك؟ شنو كتقول؟ انتي ما نسمحش لوحده غريبه تقرب منها، كنعرف الاصلها لا فصلها. دياب واعي بزاف، هي غتكون كوجه فقط، غنتزوجها حتى تكبر بنتي كل واحد غيمشي في طريقه. امينه مصدومه. شنو كتقول انت؟ شوف دياب هذه اخر حاجه نقبلها، هاد البنت تخرج عليا من داري ما نشوفش وجهها، مفهوم؟ دياب بصرامه وعصبيه اكثر. انا خديت قراري ما غاديش نتراجع عليه، ولا بغيتي تخرج بكاين باس ندي بنتي ونخرجوا كاملين، شبان ليك؟ امينه ولدي هادشي اللي كدير فيه غلط، وشي نهار غتكبر البنت وتعرف بلي ماشي ماما اش غتقول ليها، فين غدير وجهك؟ دياب كاع هاد الكلام فكرت فيه، انا عارف شنو كندير. كيشوف نسرين وهي كتلعب بها معها مزير عليها في صدرها، كيبانوا فرحانين وكيضحكوا. على ضحكتها ماما دير كلشي، ولا كنت عزيز عليك غتقبلي قراري. امينه سكتات مده ونطقات. الا كان هذا قرارك انا موافقه، ولكن كنأكد لك الى اعداد شهر منا غيكون عندي كلام اخر. دياب الا تجرأت انا اللي غنحاسبها وندفع الثمن غالي. وابتسم. ايوا دوزي رحبي بعروستك ماشي من عوايدك. امينه حتى تكون بصح عروستي ماشي اتفاق. تخطاتو ومشات جهتهم. دياب تابعها من اللور، حاط ايديه في جيبو مخنزر كيعاتو. امينه وجهها كلام النساء. مرحبا بك بنتي. نسرين على راسها. كنشكرك مدام. امينه برمرة حاده. انا ام دياب سميتي امينه، وهذه جايده بنته مورك عليها. وانتي؟
يلا غتكلم وهي تلقاه ضاغط على يديه مخنزر. لو كان قرطاس يديرو فيها بالعطريقه وهضرت انا نسرين وصافي. امينه والديك فين هما؟ نسرين مازال كتشوف فيه كيترحد، ماتوا في حادث سياره. امينه بأسة الله يرحمه ويصبرك على فراقهم. شدات من يد جيدة وبعدها سهله غتكوني عيانه، طلعي خدي دوش ورتاحي. نسرين امين. جيدة تلقي بغيت ماما خليني. نسرين فرحانه لهاد الكلمه، مازال ما عارفه السر اللي مخبي موراها. نيتها صافيه ما فكراتش غير ثانيه علاش كتقول لها ماما، خلاتها على خاطرها مسيره. حبيبه انا ما غاديش نمشي لحساب بلاصه، انا غنكون معاك ما تخافيش. جيدة كتوعديني ما ترجعيش تخليني وتمشي تاني. دياب كيشوف فيهم كيفاش متفاهمين. نسرين اللي كانت حنين عليها درجه كبيره، بغاتها لاول مره شافتها وهادشي جا عادي. نسرين ضحكات صافي كنوعدك. امينه عيطات الخادمه جات لعندها وقفات وحضر راسها. ديال الغرفه ديال الضيوف ترتاح شويه، بلات كيما قالت ليها مشات تبعتها نسرين من اللور. دياب كانوا عيني عليها وهي ماشيه كتبعد، اما نسرين طلعت الخدامه للطابق الثاني المخصص للضيوف ودخلاتها. الغرفه كبيره مرتبه فخمه طاغي عليها الطابع الانثوي. انيسه هذه هي الغرفه ديالك، محتاجه مني شي حاجه مازال؟ نسرين لا شكرا ممكن تمشي. خرجت الخدامه سدات الباب، اما هي بقات كتفحص الغرفه بعينها. جلست على سرير كان مني ريش ناعم، عبطات راسها الحوايج اللي لابسه يديها موسخين. رجعت شافت في الحمام وخفات ومشات جهته. اما عند الكوبل ديالنا رامز اللي كان كيفتح الباب كيلعب سوارت في يديه، كيزيد يتقرب وكيشم شي حاجه محروقه. صغر عينيه مع اللي حالب منزل الخو. دخل لقى الطاجين اللي كتوجده لاله فرح ولا بكي بحال القطران وهي في سابع نومه. خدو تقلبو ولا ما تحش بها. حيد لافيست خرج من المطبخ هادي الصالون محا شبحا فوق الفوطي، كل رجل في جهه في خضع عريانين حالته حاله. مشى السيد جهه البلاكار جبد واحد القرعه محتفظ بها بشي عدد ديال الحشرات فيهم سرق زيت كبير. كانوا مازال عايشين، كان محافظ بهم بالضروره. هزهم من يدي مشى جهتها قصدها، وقف على راسها فتحها. هز منه واحد الاول حطوه على صدرها، ثاني حطوه على فخذها والثالث فوق نيفها. صدو رجع جلس على واحد الكرسي. هي بدات كدير حركات وكتعنكش كتحكي هنا وهنا وسرق زيت داخل كل بلاصه من جسمها. حتى بدات كتفتح عينيها كتصدم كتأوه. رجعت فتحاتهم لبحاتو راح فوق صدرها وهي تحميها بالغوات والبكا. رجعت فتحت عينيها كيدمعوا لقاتو مازال كيدور ودوك الجناوح كيفرفر فوق صدرها. كتحميها الغوت وكتنقز وتضرب في الحمام بالجاد وتقمش وتعض وتغوت وتقمش وغي كاتم الضحكه ديالو غلبات الابتسامه. كيبان منها جنتلمان كيظهروا سنيناتو اللي بحال اللؤلؤ، وديك الهيبه وديك الشخصيه ديالو كيبان شهم. الشخصيه رجعت ضحك ديك الخنزيره حتى هي اختفت. عيني كيدمعوا من كثره الضحك والتاثر من المنظر اللي قدامه. هاد الهبيله اللي كيشوف كتنتف وتشتم برجليها وتغوت وهي كتبكي. رجعت كتحس هو كيجري بلحمها وبدات كتشهق بالبكا وهي كتشوفي وكترجع بعينها. فرحه وحسرق الزيت حسق كتعوج قدامه وهو جالس مرتاح وكيشوف فيها وكيضحك. فرح مازال كتطلب فيه والله ما نعاود عافاك حيد عليا غير هادشي. رامز علاش شنو اللي غتعاودي؟ فرح كنحسو على ظهري والله ما نبقى نعاود غير حيدو. رامز يلا اجي قربي عندي نحيدو لك. كي غندير انت بعيده. نرجعو عند نسرين. دخلت الحمام شلحات حوايجها بالسربه، وقفات لقات عليها رشاشه د الماء كان هابط مع شنيفه جسمها المتلاصق ولا كيبري بحال الثلج. لقات دي برودوي اشكال وانواع، المهم غسلات مزيان تشلات هزات بينوار حزمات وخرجت جلست على السرير. لقات ما تلبس، لقات غير واحد دو بياس هزات واحد في الاسود مشبك ولبسات ورجعت حزمات البينوار. سدات البلاكار حيت مبغاش تلبس شي حاجه. رجعت حزمات البينوار مشات رجعت كات على السرير جمعت رجليها عند ايديها حاطه على راسها وكتفكر حتى خفات ملي تحس بالارهاق. اما دياب طلع المكتب ديالو من بعد ما ناقش قرارو مع امينه وافقات. بقى ملهي براسو شويه ملفات وتقارير كيدوز وكيقرا في دوك الورق، ومره كتجي على بالو كيتفكر وهي كتبكي. كترجع باش يرحمها كيشوف في يديه غير لمسه منهم كتخليها ترعد قدامه تبقى تبعد. خلاتو يحس بشي حاجه مختلفه قدرش يفهمها ولا يفسرها. قف كيشوف الشجره مظلم الحال، انوار الحديقه مضوين المكان. كيحاول يحيدها ويمحى من خياله ولكن ما قدرش. كتح صوره وجهها بين عينيه، نظرات عينيها اللي كيفشلوه فيهم كيسها فيهم طول الوقت.
رجع كيحاول ما يبقاش يتفكرها ولا تكون في بالو. خرج من المكتب سدو، طلع للطابق الثاني غادي مع الممر كيتمشى كيشوف في الغرفه ديالها وهو واقف بدون ما يحس. بقى غادي جهته حل الباب، دخل بشويه لقى ناعسه فوق السرير تقريبا نصها كله عريان، شعرها طايح على وجهها حتى حلات عينيها مفزوعه. دياب شنو كدير هنا؟ كتحاول تجر لي زار تغطى به. دازو لحظات طويله عليها، في الاخير كتطلب فيه وكترجاك عافاك، كنترجاك ما تدمرش لي حياتي. رجع عند شعرها كيجبد لها شعرها، وقفه وهي كتألم، بقى بيناتهم غير مسافه قليله. شكون جابك؟ علاش قربتي منها؟ شنو بغيتي مني؟ لاش كل مره كنشوفك ما كنقدرش نتحكم في راسي؟ هضري. ياسمين كتألم. راك انت اللي دخلتي عندي الغرفه وبغيتي تعدي عليا، واش ما كانش اتفاقنا؟ ما كانش اتفاقنا هو هذا من الاول؟ انت ما كتسواش، طلق مني. دياب شنو انا جيت عندك انت، وعلاش لابسه من الاصل هكا؟ راكي ما ساكناش بوحدك. ياسرين نطرات منه هي كتبكي. انت ماشي بنادم، راك شيطان. شنو جابك الغرفه؟ واش بغيتي تجردني من الحاجه اللي بقات ليا؟ ما كفاكش هاد العذاب اللي انا فيه بسببك؟ دابا باغي تغتصبني؟ بدا كيتذكر كلشي وكيتاكد انه فعلا هو اللي غلط اللي دخل عندها. دياب هاد الحيل بنات الزنقه ما غيدوزوش عليا انا. بقيتش تمثلي انك شريفه العفيفه، حيت اللي بحالك محال واش عندهم الشرف اصلا. هادي داري، ندخل فين ما بغيت وقت ما خطر على بالي. ياسرين ما عنديش الشرف فعلا ما عنديش الشرف، حيت وافقت نعيش مع واحد بحالك. الفجرات بالبكا. ما كيكفيكش شنو درتي فيا؟ ما وفيتيش بوعدك، انت جامي تكون راجل، فهمتي؟ خرج عليا برا، كنكرهك بزاف. دياب انا ماشي راجل ياك، كنت بغيت نوريك رجله اش كتعني شنو هي، مي عاد سقيت فيك وجه الله. دياب كيقرب ليها. كنوعدك مازال ما شفتي والو، سو هاد اللسان السليط اللي عندك غادي تدمر حياتك وحتى الناس اللي قراب ليك. نسرين الدم كان خارج من جبينها بفعل الدفع اللي دفعها، جات على كوافوز على راسها كتنين وكتسألم. كتحاول انها تهضر وهي بحال غتفقد الوعي. اللي في شهدك ديالو انا ما خايفاش منك. دياب كيشوف فيها. واخا انت اللي طلبتيها، دابا غتشوفي شنو غندير. خرج سد الباب، خلاها مرميه بحال الجثه كتقطع في القلب. دياب وقف على رجليه عيني عليها. واخا انت اللي طلبتيها، ما قلتي غير الموجود، كنوعدك غتندمي على هاد الكلمه اللي نطقتي بها. اتجه عند الباب، فتحو خلى سدو بالشاد، زعزع على الغرفه كامله. اما نسرين بقات كتألم والدم هابط من جبينها، كتبكي وراسها كيدور بها. كتحاول توقف ولكن ما كتقدرش، راسها كيزدح، حاسه بغا يطرطق. جرات ليزار خبات به جسدها، كتبكي وكتشاق باعلى صوت، حاسه قلبها كيدق بسرعه كبيره غيخرج من بلاصتو. اما دياب خارج من الغرفه محصب، الدخان خارج من نيفو، عينو حمرين، ما عجبوش الحال وما عنده ما يدير. دياب مالنا الوالده شنو كاين؟ كانت لقب امينه ونازل بسرعه مع الدرج وقفاتو. امينه اش كدير في بيتها؟ شنو داك اللي عندها؟ ها خلي بنتك اللي محتاجاك ومقابله ليا. دياب الله يخليك فرقي لي هاد الساعه راني معصب، حتى نرجعو نهضروا. مشاو خلاها في نص كلامها. امينه بنبره حاده. دياب رجع، مازال ما كملت هضرتي، اجي لهنا 100 مره كنقول لك ما تخلينيش وانا كنهضر معاك. بقات كتشوف فيه. الحرس غادي جهتهم، فتحوا ليه الباب وهما محترمينه. ركب، خدام السياره، فتحوا البوابه وزاد بسرعه خياليه. رجعوا عند فرح، كتشوف فيه. عافاك رجعني للدار الليل هذا، ما غتشوش عليا. وحتى اختي عافاك. رامز كيشوف فيها. كان اعترف لها بلا راه عجباتو من اللحظه الاولى اللي شافها فيها، وبلا ممكن انه كيبغيها، يقدر يكون حب من اول نظره. كنضحك على صاحبه، ولكن كما كيقول المثل تعجبت بلا. فرح مازالها كتشوف فيه وحشمانه منه. حتى كيسمعوا الدقان على الباب. رامز شكون غيكون دابا مصدعني في هذا الوقت؟ صبحنا على الله. فرح رافع حاجب ومزلا خوت خطاتو وغادا كتقاد في حوايجها. رامز من نيتك بغات تحلي بهاد الحاله، نصك عريان، دوزيتك مشي قبل ما نهرس لك شي قنت. فرح هاد ولا فيهم ما يتشاف ياك، ما عجبوكش؟ وعلاش بالسلامه في الصباح ملي كنقول لك نبدل لهم ما معبرنيش؟ رامز جاوب سهل، حيت بغيت تلبسيهم ليا بوحدي، انا اللي عندي الحق نشوف هادشي. يلا البيت. فرحوا ما نفس بانها، راه حتى انا عارفه نقول لك اللي بغيت. دخلات كما قال ليها، حيت عارفه القضيه حماضت. ناض غادي في اتجاه الباب، ساخط على الوضعيه، عاقد حجبان ومخنزر. فتح الباب، حط يديه، لقى جاسور حاط يديه على الحيط، ثانيه هاز بها التليفون. كيلاهي راسو واقف بالرجوله الشهامه، طلع في عينيه وعاقدو. على السلامه ملي فتحتي الباب، صحاب لي بلي ما كاينش كاع، عاد قلت نرجع في حالي. رامي تكون غير رجعتي يا صاحبي، ربي شنو بغيتي عندي دابا؟ جاسور دفع. مالك اش عندك؟ قاطعوا شي خدمه ضروريه. مش هاد الخدمه بالسلامه؟ كانش بشي ريحه غريبه. شنو هاد الريحه؟ رامي دخل سد الباب، وقفوا بيديه كيقول لي بعينيه لا.
حشومه صاحبي، تصنت على الخصوصيات ديال خوك. دوزت كما شرا ما كاين حتى واحد من غيري. جاسور جلس على الكنابي حتى رجل على رجل. ومالك تصفر وتخضر بوحدك ياك ما مخبيش يزعر هنا. غير خرج خوك راه ما طمعش، ما كيعجبونيش كي بحال ديك الماركه. رامز ما كاين والو، غير كيجيب لك الحال. تمنيتك ما كنحملش ريحه البنات ولا هما يقدروا يضروا بيا. جاسور كان كيلعب واحد الصنداله بلا كعب ويخرج على وجهه. هنا رامز بدا كيعرق. وهادي شنو ديال الميزه ولا في الطومه؟ رامز صافي هنينا، مالك انت خاشي مخك في هادشي؟ شنو بغيتي؟ حتى الله البنات على برا. جاسور الناس والغيره غير تهدن. هذا جاسور اللي معاك ما طمعش في اللي دخلت القلب خويا، صديق طفولتي. ولا بغيتيش نشوفها هاني عندي. رامز ايوا هكاك ما تبقاش تخشي من اخرك في حياتي الشخصيه. عند نسرين بقات على وضعها، غير كتحرك كيضركها جنابها، راسها حاسه بغير طرطق طرخات، عينيها كيتسدوا. حتى فتحات امينه الباب لقاتها بديك الحاله، شهقات وسعات عينيها من الصدمه، قربت منها تحنات لمستواها، حطت يديها على شعرها وكتحركها. بنتي فيقي، مالك شنو دار فيك؟ ويلي شكون دار فيك هاد الحاله؟ واش هو اغتصبك؟ قطعتها بدموعها اللي مغرقين عينيها، هابطين الخدودة كتبكي وكتغوت بأعلى صوت. كان قريب يديرها ويضيع لي شرفي. عافاك عاونيني، خرجيني من هنا كنترجاك، انا ما قدرتش نبقى مع وحش بحالو. امينه مضارمه معاها كتحاول توقفها، وفي نفس الوقت كتشوف فيها بأسها وكتكلم. كون كان في يدي ما غاديش نخليك تعيشي معاه ولا يحرفك من الاول. مي هادشي مكتب لكم دوزو منه بجوج. لقات الغضب بيديها وبقات عاريه كيما ولات امها، شهقات ملي شافتها مصدومه، كل الجسم ديالها خضر بالطبايع. نسرين دابا هذا مصيري، انا شنو درت في حياتي باش نستحق من ولدك هذه المعامله؟ انا ماشي بنت الزنقه باش هو يجي ويدير فيا هاد الحاله. طاحت على طولها، رجليها صافي مبقاوش قادرين يهزوها، كتبكي وكتنتف وتقمش في جسمها. جاتها واحد الحاله هستيريه. امينه بقات كتواسيها عاوناتها حتى دخلاتها الحمام، ونسرين ما سكتاتش بالبكا. تشلات مزيان، لوات عليها الفوطه وخرجاتها. هاد المره سقلات، ما كنطق بحتى كلمه، بحال شي دلميه. امينه لبسي هادو ومن بعد نهضروا. نسرين ما عاوداتش مع الهضره، نشفات جسمها ولبساتهم. ارتاحت شويه من الدوش، والحرقه اللي في قلبها خفات شويه. بدات امينه كتنشف لها شعرها وكتبشطو غير بالمهل. كتامل في وجهها اللي كيذكرها بانسانه كانت عزيزه على قلبها، كانت حنينه وقلبها ابيض. دابا انتي بغيتي تهربي، اما الاتفاق شنو مصيرو بنتي؟ نسرين عينها مغرغرين. هاد الاتفاق هو اللي وصلني لهاد الحاله، كاع احلامي تدمروا من النهار اللي فتحت عيني على هاد الدنيا. ما كنشوف غير الظلام والمعاناه. امينه انا الصراحه ما عرفتش شنو هاد الاتفاق، ما كيهمنيش، ما هي كنصحك ما تقصحيش راسك معاه، راه ما غاديش تجيبها غير في راسك، وانا غنكون معاك بجنبك ما تخافيش. نسرين ما نقدرش، خايفه منه بزاف، غير كي تقرب مني روحي كتخرج. كي ندير تنكون قد كلمتي، بغيتي يكون بعيد عليا. امينه هذا كان غلط وما غاديش يتكرر، ثقي فيا، ما غيبقاش يتقرب لي. نحسي دابا وكوني مرتاحه. وقفات ومشات جهه الباب. انا نازله تحت، الا بغيتيش تبقاي هنا يلا معايا. نسرين بدون مبالاة، لا بغيت نكون بوحدي شكرا. امينه ديري بكلامي، ما تقصحيش راسك معاه. مشات سدات الباب. اما نسرين سكات، حطت يدها على بين راسها والمخده ودموعها نازله على خدودها، ورجلها جمعهم لعندها. دياب وصل للمكان المعتاد اللي كيشهد على كاع جرائمه وضحايا، معصب باينه ويدير شي حاجه مشكله. من الكارد فين هي الضحيه اللي قلت لكم خرجوها؟ الكارد عاد واحد من الرجال طلعها من القبو باش يرميوها. دياب قول لها ما يديوها حتى بلاصه، انا اللي غنتكلف بها. الكارد واش اسيدي زعما غيرتي رايك؟ دياب مع ابتسامه تبارك لا، يا غادي تخرج مع شي تغيرات ولا بد منهم. الكارد كيفاش زعما سيدي؟ دياب نبره حاده، دابا ديها في خدمتك، زيد قدامي دني فين كاينين دوك الكلاب الاخرين. الكارد امرك سيدي. سبق هو بقى تابعو دياب من اللور بخطوات متناسقه وثقيله. اهم حاجه هي القناع المخصص باش ما تبانش شخصيته الحقيقيه، وهذا الشيء ما كانش من عوايدو. كيخطي اي خطوه حتى كيعرف فين غتوصلو. غادي حتى وقف الكارد، ودياب من وراها تقدم 3 الخطوات حدا الوطو. كانوا رابطينها من اللور بسلوكه في يدها وحتى رجليها، شعرها منتوف وتجعد وجهها شاحب، فمها سادينو باللي ساق حدا راسها في الارض. كتبغي تتكلم ولكن ما كتقدرش، الصوت كيخرج بصعوبه. دار ليهم بيديه باش يمشيو، عينيه الحادين عليها. مشى هو تقدم وقف على راسه. حانون انا حاضره راسي كنشوف الحذاء ديالو، بقيت كنطلع عينيا معاه بالعرض البطيء وانا خايفه، سناني كيطرطقوا، جسمه كله كيترعد بوحدو. حطيت عيني على وجهه، على عيونه الحادين كيبانوا بحال الجمر، الحجبه لحقتهم.
من هاد النظرة حفظت تفاصيل وجهه، حيد لصق على فمي وتحنا المستوايا. على هاد وليت كنتراهد وكنحاول نبعد قدر المستطاع. دياب بربي ما كنتي غتخرجي مع البلاصه، ما قدرتي تفلتي مني، وبسبب صاحبتك خاصك تشكريها حيت ضحات براسها على قبلك. حنون شنو درتي اللي سرين عافاك؟ ما تأذيهاش، هي ما دارت لك حتى حاجه. دياب لحد الساعه ما درت لها والو. حنون فين هي صاحبتي؟ خليها تمشي في حالها عافاك، ما تقدرش تعيش في هاد الجحيم، خلي لي بلاصه وهي تخرج. دياب فات الاوان وكيضحك، هي ضحات براسها على قبلك. انتي الا خرجتي غتبقى بلاصتك، ودابا انا غنوفي بوعدي مع شي اصلاحات. حنون شهقات من الصدمه. شنو؟ دياب هز من جيب واحد القرعه صغيره، عاود شاف فيها بكر ومدالها. شربي هادي. حنون لا بعد عليها، انا ما غنشرب، ما نشرب منها والو، بعد عليا. دياب غتشربيها بزز ولا بالخاطر؟ فتح ديك القرعه وشدها من فكها، شربها لها بزز منه، عاود دار لصاق على شفايفها، قبضها من يديها. كانت كتمشى بصعوبه. فتح باب اللوطو ودخلها، سد عليها، بدات كتحس بشويه د الوجع وكرشها كتقطع. ركب دياب وانطلق بسرعه، خلى الدخان وراها.